أبا قرس اللاسي قزها يبال نبرنتي مقالة ختمة قبلي 16 أيوب عنز متأخر لمخنات متشف نتم بقعات ولدي أنا مسكر عيبكعين جن بزقال هالفقاد نعاي نز مسكرنا تزيكار تتوعخو أنا نمعتب أيوه حماق يخون طبق يخون ممسكاري نتصبغت مسكر حماق تقود في الكونن بقى تاز فلطع خمسكريه زقاب هرجن نعي نزوم منفساويان إلى زعمنهم زنورك ولدي سحتت كيزارب زقاب هرب منفس قدس يحلوا النية زول حزقن ياو مسكار نحركوين مسكاريون إحنا زي مجمرة قدم خلت عامت كشي يمانن كالي أحد عين سورو النيرو بنسبته كانت سيتش قرقاطي منا شمقلتي إخو من مقالي شمقولنا يلم توصن سبات تصورمنا زيرهم قزانا نأي نأتبين يلما عم بس بهالا 15 أولي ذلو دكتور قرماز بهال بزحات سباتين بزحات ناي بيتا كانت سبكا قوي أولا سخونو تصورمنا نحنا متعرق داتا شقر اللو كانت تعرق نخيلنا يلنا خيدنا عبيت وطن تولنا يوم هات يوهانس هوتيل هات يوهانس كيما سوسو خيدنا نفت هات يوهانس رابعي فوق يلومنا ديبنا تخدنا طربيزة إلا قليل ونبركاب دق عراري وممسيهم كفلوا تايدو يوسو سوا يخونن ديو عيسو سوا ديكونا سي نحنا بيتا كانت عباري رومنا تشقرنيا تاتينا قولعت حيدنا اينا تتقمنا اينا سلازي نتدفئنا ناقونا يوهان ناقونا إساياس يأتونا مو نتدفئنا يقطعنا نتيجي يطفعنا خانا سرحنا يمولسنا دقنا خنا عبي قولعت حيدنا بزو تصبي في قزيز تشقرنا ناقونا إساياس كتأتونا إنا نلمناكم ذلنا يقولنا زيد بسو سبا دخنا عطينا نحنا خنوكل ناقونا يوهان نساعتو سب نكسخونك عوكلو معانت نقبر مو ناقونا إساياس العمل مئتاو خلقكم أي خلقكم من مبونا أيام تدفعنا يقطعنا أنت زيت نفس رحنا تملسنا قندك أنا خنا عبي لهمنا الشي بعري مع أنت غيرنا إحنا ونكن نوكل سخمون وكل مسؤولنا يوم وداو بوليس مطيوم كبير لهمنا أنت لنا حارس واحد كوكوز مطيوم مسيلنا نحنا تاي تسوي من كوكوز مسيلنا لحد هذه لما توقعهم تاي تقولوا لهم لهمنا إحنا دا خمزي شم قلنا نوزي تازقرنا يا نقرنا يوم ناقوم كنا أتخنو وكلنا بسبسبين أتون وكلنا خنا أتونا ناقوم لنا يوم حزن دعلنا بلها متوقعهم أنكو متوقعنا هنا كلنا وردنا تحت منا بوليس تعبت تاجرنا وردوا تجاركم ما أطيعوا وردوا لنا شيء وردنا هاي بوليس مكينة بيك أرتقرب عنها لحروة إحنا نوزين سكالين تاجرنا مقالة ختمة نحنا خملة وناي بوليس مكينة تسقيلنا نخدين بقرنا وصدنا نفتدلي وبتاين خيدين لنا بحرم عدي زرعين حدا سبعة زجهري باركم أنا سمو محاسكم وأزم سواتكو عبي سوات يوم تاجروا مبلع البوليس مكينة تسعينهم خدسي سبكة تايولهم أنا خوصدهم حدا خا مكينة هذا حدا مسانا النار توسنون أنا خز سمون أنا خزي لم تم عبيتونا سافرة حجمنا يخدو ليش ما تقدر بزحتنا قطرم حزي ذكرون بزحتنا كأون خد مسكرنا نفط بوليس تابع مساعتنا خلأي بوليس تابعيو قالكم كتو يفهمنا تايل لنا ذوها تايل نقلنا تايل هنا بسرم ممتئنا استعين إحنا ممتئنا سنتعيو كشون قلنا يلمنا شيلنا قريبنا تدارنا يو بوليتيكا يلنا تدارنا يو حمقنا قريبنا يشيو خنو كل وكليلنا يو كازي أينا ممتئنا تاينا خنو الكاوزي تفلت ودو مخنياتكم ممتئكما إذي أكو إعتا ممتئتنا شون قلنا يلمنا نسائنا تدقربنا من يسوعكم أنا يولو قشيمان أنا يتوعياتهم شجرنا نولع النسوت يسينا كسرح تباريرنا شم قلنا أتونا بقى أتونا ولا شم قلنا ذي كونسنا أبن إساياس أتونا مو دوق أمينا تدفئنا قطعنا تيجي يدفعنا عم حرتي ونفسرحنا يمولسنا تشجرنا لنا يوم يا حال وداو زرباتي تود كابيتا كانت كابات تخدونو مساقلهم تقورون نفلطوا من أكل خنول تاي تغمنا فسسي لهم دغنا يمصخم دم بوليس نحر تايو ممتيخاتكم انت منتيناش شم قولونا انا ابن يوحنس اتونا ايوم يلومنا
زي أنا خنبل كنوكلينا إلنايو حار حادن كأتو قشة ما أنا أتايلو أنا شعو أتاون نادون قيتنا يتان إحنا مسكششة ولا حاو كان تخون ولا من أسكات تخون أتوم يزبهال بتقراي بهالي أتوم أنتوس زقبوء أنتم يزبهال حدن قيتنا إحنا قشة ما أنا نسخاري خط قبر ذلها قدم حزن مقالة ينورس خيرك نبيد خيرك نسخاري خذ خلت تعرر ذلها إحنا نوعدنا قفيفنا سوق لنا حركوا نسخاتكم منتاينا نولم ندياتهم يلوهم تبوليس نافلوت انتو خوينهم متيوم نافلوت انتو خوينهم متيوم يطيق لنا بزي فلوت انتو خوينهم متيوم كاي قرطا طيقهم يخيدو وا منينا احنا خي قرطا نطيق نمنا قرطا نطيق تاي سرحنا تاي ونجل سرحنا هنا نافزي منصانا بعلو سيغوهنا الله كاندو قرطا نطيق تاي لنا قرطا زطيق حركيدو قالم تقبل يوم من حنتي توسنو عم بسنت دكتورن نلعل ديبهم تاخم تولنا زلهم تاينا قرنا احنا معاتو بيني المخاوت عم عبي سب كندي زي شمقولو كندي حلاف الناس وصدو سبيهم نسهم كا عتم سواتي لما انتم قشفه الاستزمتو ناخذكم تقيم له انا ناخذكم تقيم له انتي تولنا لكم من انا نحنا سي حبرة سبن الشمقل عمانم نقرأ حدار نشمقل أبزقب أنا شمقل بيتك هنا شمقلنا يلومنا مغرب تاي ونجل سرحنا هنا يطيقهم يقتلنا بتعمنا أخذكم تقيم اللي خيلوه وتسعي لمساتهم ياونا بالعلي خدون عم بسنت دكتور نون لعل خيدهم يدون قوينا احنا قالكم تقبلوا لنا نفتين خد إنه هو قال يبلنا نبصر تاين هنا إنه هو قال سئلنا خفيلنا بحر كيدهم ناقوم سكودو يدون قوي أنا مدحاني ثنيرني ناقيم كيدهم يلوم لعل خيده وأنا قل مدحان تلني ساعات أخيلنا أيوم كيدا مدحان تحيط أخونا ثم التوقع يحسكم ملخ نابزي يوم تسألك هو تايلو مين تسألي أخلي اللي عدي يكون كونكو حطات مدحاني تايلو مين تسألي نابزي أنا تايدو انجل سرحي قذا كيدا مدحان تحيط أخ ما تسيخيلي تاي مالت حارسات أمو أتم ساعات بصورة قاقي يخم ذلهم مدحاني تحيط أنا خدمت تفلت سمو متوقع عاوزين هالو نابزي يوم تسألك خطول وخم إسرانيا كيدا حيط أزيت مصر تايت أقملو لك أم خيدي الشيء لا أنا قداي خيد مدحان توحطي له تم سوات نورو تن حنتي عباي ولادي ثنيران ساكا قوي عباليا وا كنت يقنات له تايلن واي تايدك نحناس عطي يوهانس لعل توسد ناس بيت منقست آتينا إنا لولان بي تاي سببك مسألنا خيلنا حاسبنا يو تاي مالت تاقيرنا خيل تاي خلنا فلطنا قر لنا يسوقي ولاد عنا تقروا لنا قالن كبايلن نيرن صنحاته هو اللي صنحين أنا قداي خيده مسحيبه لعب والنايساتي قصيدة تتملسكو يوطو نساتهم يخودا 10 ساعات كوين مالتي قطر ذات ناس 10 ساعات وعلم أنا بتعمل حنت مخنات وزعي وحيتها تمليشه ساتهم هنا يوم متوقع يمكننا قوسد متوقع خيدي لمن الشغل الليلة خيده عزم سوات خيده هم سوات ما خطون حيو وا تم عين صورون كطنحو هو ساتهم اليوم بعلتهم ملعلت واي أنا بونت بتعمل يا حزينة عين صور بيتها كانت عين صور تسمبر عين صور كتدفق رأي فلته ما نقاط نزقع بهر اللي عين صور تحقت هم عين صورس شنت بيتس كم يوم كعطو تناي طابع أسربت كندي مش ملاقة له ببيعات يوم زوت يوم حزي كلا أي بوليس طابع ده حارس وا نومسي ممكن توعكم نعزيم توهالو تم عين صور ناتم بقى أنا عليه الراس يوسدنا كعجزة خيدون كلتا مع أنت دي سلسة مع أنت سنحم كيدو لهم ماتا تاينا غيرنا أتينا حتى بقى أخو تطبيلكم اللهم يلومنا يكرتا يلومنا خيدنا يلوم حذا أنا شعو جيشانيرة دحري خلت عامت ترى أخو سوزر لو يوم مسمت أخوه حزون كنت شجرنا إن عندنا هنتوعكم لنا يلنا وتوعنا أنت شجر له متوعدا قل صح حز سيتفتحنوا تم عين صور كويلو بقى قدام تدربيهم واي بقى طبو أنا ما نم زمت أشماغلتهم شعوز نور شماغلتهم متهم أنا خمت يساقمي بالليل ليو يسوعنا نخد تم شعوز نورون توسي خموون يوم يموتوا بعار بقى ناعونا إساياس بعلهم يكرتا قور لهم يتوز يزارو خمتوقمهم سبدلنيا ديو ما يبدلنيان الناس كنتو يقو حار نحنا كو بعكال قريبنا أين خنزارب دلينا نبر يقولنا عون إساياس ما بوتحو يتقداي كما يلبوتحو
مجمرة ناسكا قوائي قريبنا سكا قوائي تبدل مسحبنا نا ورد بيت كهنت قريبنا بيت كهنت مسقربنا نزيهم اللي تمنا تصوع زخون نقش يمانه نزيهم بقيم بقل ዝተገበረ ውሳኔ እንታይ ዘይኮይኑ ክስ የብሎም ተኸሰስዎ ገበን የብሎም ቱ ተኣከበ ደሞዞም ተውሂቡ ሕዚ እውን ቀጥታ ናብ ስርሖም ይመለስ ዝብል ወረዳ ቤተ ክህነት ውሳኔ የርእዮምና ንሕና እውንስ ብመረዳእታ ከይድና ክንጥይቕ ኢልና ኢና ሃቡና ትኮፒ ኢልና እዮም ሂቦምና ቤተ ክህነት ትግራይ ሰበካ ጉባኤ ከዓ ተኣኪቡ እዚኣ እያ እንታይ በለታ ተኣንቀጽ ዝጠቆሰ ነገር የለን በቃ ተኣጊዶም እዮም ዝብል ውሳኔ ኩሎም ፈሪሞም ኣብነ ኢሳያስ ብዘለውዎ ሳውን ሃውና ታኮፒ ኢልና እዮም ምክንያቱም ክንኣቱ ተኾይናስ ክነረድእ ኣለና ኢልና ኢና እሺልና ተቐቢልና ንኸድ ተተፀበና ኣኸባ ነይረፍቲ ቤተ ክህነት ተኣኪቦም ኩሎም ካብ መጨረሻ ክሳብ መጀመርያ ካብ መጨረሻ ካብኡ ኸይድና እሞ ኣይውዳእን ኩሕዙ ይብሉና መፅኦም ሓደ ካብኣቶም ማለት እዩ ያው ክንጠርዕ ምምፃና ተረዲእዎም ዝነበርና ሽማግለታት ምዃንና حرو مدحنا نصبه كودو انتلو نحنا كو حنت قالنا ندلي حنت قالنا تعمل سندلن كودو نصبه كفيلنا تصبينا مو اخلا ما يدت ماشي بركه እንዳይ نحنا داش صبوينا يوم كانت اخلا ما يمصيمنا بلعنا ستنا خفيلنا موسيو 10 ساعات حالفو حزو كو يترخبوا من سواء يوم ايوا مساخم تاكيبهم عيله مس ونحنا كنبلعو نبلعون سواء يوم اي ترخبوا من مقوطرنا حز قطر عاب من معارقهم رسعي له عاب قبر خدان قبر سلاسي عشي هو ناوم تقاطوا بقوم يكون قطر تحزو صبو ما ناوم كنعتم بعدنا خف الا نتصبنا مصيو حدا زبعنا كيداتا دقيم مصيو يترخو اسبيلن كيدا يبلنا وطالعه نايز قابهر سرح خفل احنا تليخو يلنا اينا خيداته ولو يلنا كفل نحنا نايز قابهر ملأختي إنا حيدنا متعينا خفل افتابوتها تمسينا بعلنا هنكدينا إلا يو خف مسالنا خمسالنا مع رقوم يترد إن كرتا ولك سلطانات جبر سلاسي حشة نسهم بمكينا وعنها لنا خفيلنا رديت عمنا وطيهم كيدو محار كيدهم كوطيهم سهم كيدهم دو صلو لمنا تبوغ سلام يصو نحنا خام كتلم دلو قطورة زت حزنا إلا يو هو زخانة سو قطر خد حذا كان عاتينا بلو قطر حذلنا ناب أمن إسحاياس كان عات مئتاو طرحت قطر حذلنا ناوم قطعتو يتغلن تخينا ناب لك كهنات قبر سلاسي عشة عاتوا كتعاتوا زف قدس نسميهم صبو من بعر قطر حذلنا الشيلم قطر حذو خدنا تتقبينا نعتو بخن أبدا دحر خندي مع ترسعي له أنا عتو من بعد قويتاي نحنا متينا زلنا تخوننا أونا إساياس كأتونا مو قال بقال مسؤوم كنا نناقاقر بعلم زفتحوا وانت خوينو خعاب علم كفتح لنا طيب خمزي ناي النقش معنا ديو هو مالسي بتعمي تشجيرهم احنا ون كم سب شجر خواقع كاتلست حزني خا نابهم متينا خا فتحتونا إنا إلا تسفان قبر نحر زي تفتح خا أنا أونا إساياس أتونا ناومنا إساياس تايفلتون ناومنا إساياس تأتوا هايفلتون اليوم هايفلتون وصحفهم قلنا له بقى هلو يهل نسو أنا جن زلخو نايزي سب أيزي جبن عب ندام نجل بيت خرسيان عب ندام مريم بيت خرسيان عب الدسابات أقلع بيت كنت أو كل وانجلو فايلات مستدر رأي واي تايم ما زي قلت فايلهم حدا نقر كود قصص تلخا طفقات كاون تقومتو إذا خصص وردا بيت كهنت جن طفقات زي يقولون بقيم بقل لتجبر وساني أيو تأكد دموزم تخفيلو نفس رحمي ملا سبلو ساني نه وزيد أي تكسنيو ولا تجبنس ولا يسعر زي تكس بقى تتقصي تقصوا أما قويتين إحنا سمعنا ندل بيت كهنت عين صورات يتأكد عين صورة يتبارن عين صور سبعي تباريرو زم سبعي زيهم كا قول عبت ميت مويتني مقاله هوسبيتال بتميت كم زمته مردات هيونو خلا هوسبيتال لبلكايو مردات هذا اخو نذهب واي هذا نوريو هوسبيتال ما دبلكايو مردات هيهب حمامو تنصيرو اماوتو حمام عينتي زغلص انبر بزي مو يتبلل ليلكاس اي بزي لين فلط خستايلن لم اي مدحنا
سم زفلطوا نحنا جن زي عينا نفلت بزي بتميز مويتن انت تاخين يا خوالعه بتميز موتيله وا مردات اكون هنا مقل هوسبيتال بتميت بمغ حصرت كم زموته خندي قلعه داخني المتواي مو هذه 4 مليون زقمت كذا كون هو حقلقل دوريو عد حوسي 4 مليون زقمت كذا هو 3 مليون شيء طلع يقلبن واي قويتاي كم يغيروا اني مموتو انا زموت لما انتي سقمي زعكل صباح ليتي لما انت مسمتكات سقم انت حسب يبصحلك تجازاون كون خشيت دلالي يدليو سبي يدليو وزيك صاب زدلو على شيء تم قلبو تدليس حدا من مريخا شيء كتقلب مبال دفعي قال اي نجر كا خصاب زشطو خو ولا يترفن منبر تولسي خصاب شطو خطوال عندهم موتهم بطميتس بقى مو نحنا او نهانس نوتين خيلن بقى زربا زيو ناب ندامنچ البيت خرسان كيركن سبعي زي قرتا يبلن قالتي قرتا زولو مليسنا يمنا ناو سرحو عبي لو تملسو تم عين سور غزم تدربي ملو تم كاليخا تعين سور سويت مريحته مصي نيرو ግን نحنا بوتا خنريو بوتا اينا سينا لمبر بوتا خنريو لينا كنمدو اينا تعين سور السبعي زي ግን يقرا يبلن كيدو يقرتا بلو እንዳምንጨሉ ሰዳአቶ እሺ ንሱ እንድሕር ኮይኑ ግን ኣነ ደፊረ ዳንበር ሓደ ግዜ ብጣዕሚ ችግር አጋጢምናስ ወድ ሓውበይ በመኪና ሓደጋ ሞይቱሲ ተጠራዕና ደሞዙ ታሕት ነይሩ ተውሂሉ ተኣጊዱ ኣብ 6 ወር ኣቦ 6 ቆልዕት እዩ ንሕና ናበኸና ፍቆዱ ቦታ ንጠርዕ ናብ ኮነረል ኣያና ዝበሃሉ ኸይድናሲ ነቢዖም ክዛረቡ ተለውና ኣና ብጣዕሚ በቃ ብዝሕዝን ኣቦ 6 ቆልዕትሲ ብኣፈል ጓም ተትሒዞም نمنتاي تبلنايو بقى ايتحزني حاوكو بخبر يتقبيرو يلمن بخبر يتقبير واي نمنتاي اسكاريو ناب وحج زي تدربيو تبو شدو قلعت بلغام تتحازسي نساتهم زي يبلعو طرتو زخلكل نسو تاتار سراتنيا لكم تطولكم زقبركم ጠንካራ ሰራተኛ ደልኩ መስሞት እንዳ ማርያም ወስዱ አስካሪው ነመን የናዚዝዎ ዋይ ንሕና ስሞቱን ክፍረድ ኢና ይንፈልጥ አረበይዛኹም ፍትሓውና ተልናዮ ንብዓቢልን በቃ በኽብሪ ተቀበዩ አረ ክብረይ እንደል ንሕና ዋላ ውጪኹና ናው ሓጅእትዎ ተንቆልዒ ይዕበዩ ድሓርታይለም በሉ አይ በቃ ግን ያሳዝናል ናብ ሞታለቃ አዱኛ ኸይዳ ኢሎምና ንቁልቁል ማለት ይኹም ትዝውልና ዘለው ጎይታይ ድፍረተ ይኹን እምበር ከምታ ዝውልና ዘለው ንሶም ናውኦም ዝበጽሐ ጉዳይ እንዳምንጨል ተመለሳይ ኢሎምና ኮነረል አያና ኸኣና ሞታለቃ አዱኛ ኸይዳ ኢሎምና እንታሕቲ ሰብኣይ ግን ብጣዕሚ ቁኑዕ ሰብ ስለዝነበረ መስከድና አይ ነገሩ አይፈታም ዝም ብላችሁ አርፋችሁ ተቀመጡ ይሉ ይግባኝ ወደ ላይ ነው እንጂ ይግባኝ ወደ ታች ይሄዳል እንዴ አርፋችሁ እኔ ቁርጡን ልንገራችሁ አርፋችሁ ተቀመጡ ይሉና كم تزبلنا عرفنا تقمطنا دحر غزي ግን حق موصيس تفتحيلهم ጥሮት امرخيبهم حزግን ዛዝብሉና ዘለው ደፊርክነ ይወሉ ካብ ኦምስ ይግባይን ቁልቁል መባል ግን አይተቀበልኩን ግን እንታይ ለምና ጎይታ ይሽን ከይድ ከይድና እንዳምንጨል ተምዝነወሩ ሰባቱን ወሲኽና እንዳምንጨል ለምና አየም ሳተም ተፈትሑ ወይልና አቶ በየነ ይልማ ካልእቱን ዘን ምእመናና ይኽሳይ ዝነበረውን በሓደ ኸይድና እንዳምንጨል ተኸድና ሓደ ማዓንቲ ስብሰባ እዮም ተብሂልና خلای ማዓንቲ መስከርና አይ እንደኸዳና ምህረት ከይዶም እዮም ይለምና በቃ እንደኸዳና ምህረት ነኸይድ አው እናልና ነኸይድ እንደኸዳና ምህረት ይልና እንደኸዳና ምህረት ከይድና ተወድዩ ካብ ቤተ ክርስቲያን ክወፁ ተለው ተኸቲልና ምስኦም ናብ ዝሓድሽ ይስራሕ ፈቅዶ ይቦ በቃ ይወረዱ ንጸበዮም ታንገብርልና ተጸቢናዮም ወሪዶም ሕዚ አባታችን ንሕናሲ ከምዚ ዝኸድና ይኹሉ ነገርናዮም ሕዚ ግን ናባኹም መጺና ንሄና ሊቀ ካህናት ገብረስላሴ ሕሸ ናባኹም ስለዝወልና ኢና ታይሎም ናባዩሉ ብዛዕባ ሰብ አይዚ ድኽን መጺኻትከን ዋ ጎይታይ ብዛዕባ ሰብ ምጻወ ታይዳ ንገበር ቆልዓ ብጥሜት ሞይትዎ መረዳእታ ቀሪቦም ቤተ ክህነት ካ ወረዳ ቤተ ክህነት ካ ቂም በቀል ይለቀምጥሎም እሕናኮ ክስታይውን ኮ ይገበኖም ምን ይተረዳና ሞይ ቅርታ ወልሎም ይቅርታ ክትውሎም ሰብ አይዚ ድኽን ሒስከን መጡ አረ የለውን ሰምስ ምሳና ንሕናኮ ኢና ነዛርቦም ዘለና أنا منت كنتي كسيفيه خمدي أقول كسيفيه واي تاي كوينهم تاي ذا سيف تاي كنتهم لتبلليو نزن كالت أولاتون سخات كنسي بيتا كنت كنت تتاقى قلسة كتاقى مسيحن لما واي قلسة وكوكوي تاي بوغوشين تبقوا لني إلي زقمت أكاتكم سي أواقعهم كي يتفقهم كرتا قور تولنا مو
خستاي كوينو يقرتا نخغورو لنا كوينا تا يقرتا نزي أنا تقلالا ندامن تشال زولغو أيرغصون ناب كالي بيت خرسيان تدلي خمدوبو يخولو ندامن تشال جن نتولن ون ندامن تشال كسيه في أي قروان له واي موغويتا يقرتا يغور لنا حزسي كاونسو غدي فمس أنا وسين حدي رأيي قدم هيزمو نافتهم لعلي زلو كيدوتا بعلتهم يمتفتحوا ونبر يفتحن دي ولنا بعلنا ما خير دخون نعرينا لما ديو أي فتحن أنا وسين حدي رأيي هاي قول كلن قالن كم بالس أنا وسين حدي رأيي تم لعلي زلو زعطوا مجرشة زعطوا أمطيق عندي ولنا مخيدا نسالنا أنا جن كذي عفلت لنا كيدا تمليسكن قبل علي خن ترخبا بولنا أنا أخن كيد تبو خيدا نش خيدنا 4 ساعات قطر اللوم لك كانت 4 ساعات قطر اللوم كمص يومنا وزيلمنا جبريل معانتي نيرو خيدنا خفتلنا اي ترخو من لومي لومنا مصيام سواتوا ساعات اند يخل مصانا كو سلازي قري ساعات يخل كنكيدينا دحنا لنا كفيلنا اي مطون قريوم كيدنا عندنا بخلي معانتي ذاتو لتباهيلو خيدنا مسكدنا تطبينا كنرخو ميكالنا ياو ندحر هالنا سيموتون مالتي طرعان قبول سلازي دلو مالتي كاو دحر تايدا انا نقبر بقى منوم نقرنا يوم نحنا نابقوم نعاتو لمعنت عدل ترخيبكم حدا حاوناون ناي سبكا غواي اباليو سبحات كيروس اي نعنا زقطورنا ساعات له شعوت خاتكم نتعاطات له نحنا ون كنا نقرب لهم نخلنا يقرطات هايلو نعاون إساياس اتونا اينا نولم دلنا نحنا ون قنيتونا كفقر لنا قن كدوبل الكن يبلنا حريتو من يدولن عقاطامي 10 ساعات كالي حاجز كون نقومون قشيمانون كزارولو خنزارو لكم ينا انت لنا زولوم دستا زولو نغادا ايو ديواي زولو دكان زلو فقره هصانات معي درجه زلو يرغات ناي اوسا سلسيوم كوينم او انت لنا خنزارو لكم ينا يلمو دحرنا اي دويلوم ينغرن خمدي لم 10 ساعات كاتو يوم كنزارو لكم يلوم من اللو تاعتو ده تخلي لمنا تاشغر له خاطو حار خيده وداو ساتم اتو مسولو نساتم لك انا خمصونا يفلطون اتو مسولو انا خاطه خفت مسبل اللي بري اي مساتهم يلاتي مساتو عاتيو ساتم من كفيلم انا خفيلك او ناتاتهم كمزي اخلمصينا زيمصينا يقبولنا يلوم እግዚአብሔር ይባርኩም لهم انا كو بحد مسيلنا يليم بحد كو مسيلنا خالدي ጉዳይኩም يليم اي አውን ትናቶም ምን ከነቅርቦ ኢና ይብልኒ ዋው መነቅርቦ በርታይ ደግ ግዜ ኻውዚ የሎ ኢለ ብድድ ኢለ ነጸላይ ነማን ጸጋም ከምታና ቤተ ክርስቲያን ገረ ኢድነሰ ቢለ ብጻ አባታችን እحنا መጻፎ በሓደ መስይልኒ ግን ካሊ ጉዳዩ ነይርዎ ማለት እዩ ቆልዓ ዝሞቶም ዝጠሞዩ ዝተሸገሩ እቱና ጥራሕ በዓልና አንደበትና ክንዛረብ ኢሎምናሲ ሕዝስ ታዩ ናይ ምን እዩ ናይ ቀሸማነ ዝብልዎ አብንዳ ምንጨል አብንዳ ማርያም አበዲስ አበባ የተከነት ፋይላት በወንጀል ተቆልሉ እዩ ወአመት ወንጀል ዳዚ ተገለጸ ጎይታ ተወንጀልሲ አፍታ خصም አፍታ ውድቅ መግበሪት መባረሪት ካብ ስርሐምሲ ተወንጀሎም ዳዚ ይግለጽ በቃ ይገለጽ ሰብአይዚ ገበነኛ አይተም ካለት ከጎይታ ተም አይነ ስውርከ ከቤተ ከነት አይነ ስውርከ ዳ ናበዩ ደቆብ ጣቢያውን አይነ ስውር ሓዲሮም ናበዩ ደቆብ በቃ ናይ خالي ጉዳይ ዝፈልጦ ነገር የብለን ይፈልጥዎ ባ አነት ዶክመንት ሒዘ ይኸይደ ዝፈርሙሉ ለዓለወ ኣብዚ አኮን ያው ጸቢለ ተዋረቀት ተይራዩ ደዳ አፈሪመም ኮይኖም ድሕር ዘይፈልጥዎ ኮይኖም ኣብዚ አኮን ሃዛ ዝፈርሙሉ አንሶ በቃ ያخለና ሞሺ አነማን ድሕር ኳዕፈለጡ ወንበር ድሕር ፈሊጦም ይፈልጥን ስለዝወሉ ኮየ ኣለዎም ዝወልኩም በር ፈሪመም ሊኦም ባዕሎም ተይፈለጡ ደኾን ብስሕተ ተፈሪመም ኢለ ሓሲበ ነይረ አነ ግን ሞ በሐቅ ዛረወ ዘለኹ አፍታ አቡነ ኢሳያስ እንከናአቶስ ትፍታح ጉዳይ መስይልና ይርጣላላ ምእታዊና ሲእና እንሄና እንበር ለምሰባይ ዚኦም ተአቲናስ ሐቀኛ እዩ ዚያደዳ خنصጉ ይምል በቃ ተዘኢለ ለኾይለማ ሞጎይታይ ካበይዳ አይና خنمሃርት ምሕረት ይቅርታ መባልሲ ናአና ይቅርታ ቦሉልኩም ተምሩና ይቅርታ እንድሕር ዘይትብሉስ ካወለድና ዘይተምሃርና ዳ ካም እንዳ አይና خنمሃርት ይቅርታ ንይቅርታ ኮ እዩ ጎይታይ አይፈልጥና ቃይለ አይ ቀምባሪ ቀነለ أبا حنت هايلاند متعم هنا عركيدو كان يروز يملسي لوا بس غير أفت
بارخل تايلاند خدم على إله تمليسة مدلس إله ويتاي دي أسأونا زم سوايته ويباتقوا نخم على إله تمليسة نسات مالي وتي ده حرب مسايدة عتوسة بتعمق إريلو من عيد نسخة سبالا شغلنا تايجيركم تدافير كيوم تمالاليس كيوم واي مالتكم زيغير كادو يبليو صحفكم موزين نفير مخمودين خطعديو خطعوا عند حرا يفلطني لهم كم زفلطوس مرداتهم من تاي دي حيديو مصي انكو حدوا ورقه مساخاتكم جيغا انت خوينا ابدي عنيتكم وين حزاني له عين حزنت ورقه له مقدفو انا ግን መጨረሻ ጊዜ ስለዝኾንኩ ዛአት ዘለኹ من مخانم مسكرنتهم رهرنتهم ጭካኔኦም ፈሊጠ ኾጽ ስለዝደለኹ እግዚአብሔር ይቅር ይበለኒ ታስተዳፈርኩም እግዚአብሔር ይቅር ይበለና ግን ስምዒት ሒዝኒ ተዛሪበየ ካም እንዳይቅርታ ክንመሃር ኢለ صحفكم ونوزين هن تيراكم دد افرممكم الى يومو اي ملسن كالي معنتنا نحنا لا ثالثنا خالي معنت خنا ردم تايز لا ثالث لونه حق تخوينكو منم لا ثالث ነገር ይሁሉን كالي تخوينو ابعلو زل طفات تخوينو سلا ثالث كاردي خايبال زي اكو تحقيا زي ايلومنا كاات سناوتنا خيرنا دحريو بقى ازغير يحجزكم بر نحنا تامጨረሻ مئتاوي تحغويسيه تامጨረሻ ነው مئتاوي مخنياتهم تامننتاس تامن سي فليطيا ግን ብዙሕ ነገር دحر ግን ካብዞም ካልኦስ ረድኡ ሰብ ብዙሕ ነገር ተነገርኒ ግን ዋ ሙግሕ አብይና ዘለስ ዘምካናትና ዘይጣይዱም ኮይኖም ኢለና ምባላአት ይበቃ ግን እግዚአብሔር ይቅር ይበልና ናአቶም መምልላሰይ ንቶም ጳጳስውን ምትህልላኺ መድሃኒ ዓለም ይቅር ይበለኒ አነ የጥፉስ አይ በቃ ይለኸድ ነርኒ አነ ግን በሃይማኖት እምነተይ ተዳፊረየም ከይኮን እግዚአብሔር ይቅር ይበለኒ ተኾነ ንዞም ዝብሉ ዘለው ሁሉ ናአቶምን ምሕረት ይሃቦም እግዚአብሔር ናብ ልቦናኦም ይመልሶም ቁኑዕ የምርሓዮ ንሕና ውን ምእመናኖም ውን ብናታቶም መንገዲ ክንምራሕ ሕዚሲ ኣብ ዝባና ይውዕለሎን እዚ ተገይሩ ዝተባሃለ ናይ ቤተ ክህነት ጉዳይ ናትና ተግባር ይመስለናል እንድንግጸለና ዋ እዞም መራሕትና ከምዚ ድዮም እዞም መራሕትና ሃይማኖት ዝበልናዮም ዝድዮም ታይ ዓለም ዲኽፈርሰና ኢሉ ታዮም ኮይኖም ኢልናሲ ናታቶም ገበና እንተ ተውሂልስ ገበና ናትና ገርና ኢና ንሓስቦ ዘለና ተዝእሎ ኢልና ብመድሃኒ ዓለም መንፈስ ቅዱስ ይምርሓዮም ይመልሰልና ባዕሉ ኣነ ግን ዝፈልጣት እያ ኩሎምስ ኣይቅርታ ይንብልን ምባሎም እየ ዝፈልጥ شومي مرجيتا هايل سلاسي سولومون غارد يبحال استولد كل عدي او وردا غرعلتا كتما بعت عخر زنورلو قدام دبرجنت قدس كيدانا مرت مدهاني ادم لدتا لماريام او استمهر كلن زعبه كلن كاب هصاني حيز او ايه فيدل ابعدي جميره او زينا يقوقامن ناي صوم دغان ناي قنيهن حزون እግዚአብሔር አምላክ ረዱኒ ናይ ሳልሳይ ዓመት መንፈሳዊ ኮሌጅ ተማሃሪ ከሳቴ ብርሃን አባ ሰላማ ተማሃሪ እየ ቅድም ኢሉ ያው ከም ዝፍለጥ ህዝብ ዓለም ይፈልጠኒ እዩ ህያዋን ምስሙታን ሓቢሮም ይነብሩ ኢለ ኣብ ደደቢት ሚድያ ቀሪበ ነይረ ብሃለቃ ከላልን ብኮነሬል ፍስሃን ኣብ ዝተዳለወ ዝግጅት ከለት መቃብር ቤተይ ተቀሪጹ ብዙሩእ ስሱ ቀሪበ ነይረ حزون يملا يتكا ያው ከም ዝፍለጥ መቀለ ሃገረ ስብከት ብፁዕ አቡነ ኢሳያስን ሊቀ ስልጣናት ገብረ ስላሴ ሕሸን ብዙሕ ተጽዕኖ ገይሮምለይ ድሕሪ ብዙሕ ተጽዕኖ ብና ብፁዕ አቡነ ዮሐንስ መንፈሳዊ ኮሌጅ ሊቀ ጳጳስ በሳል አመራርሓን ብና መጋቢ ብርሃናት ተስፋይ ሓደራ ጥንክርናን ያው ናፍት ኮሌጅ አትየት ዝደለኽዎ ትምህርቲ ሳልሳይ ዓመት በጽሐ حزون لا ردوني يقبؤوا بصو أونا سلاماون تيتقصكم كحل فيدلي نعخاتهم زي تمهر بيت كريستيان نعخاتهم زي تحبحب كولج انتهى اللياتنا تتعصون منم حزني اللي بمبال ياو قدمي ميديا مقرابي لما منبرقات عم خوينو قريبا سلازنوركو نزيوم زي تمهر زويل حيال قال سيجيروم بتعمي تنكر بزخونا ياو تساخيعو زو درجة زي ياو سالسة عامت بس احنا لنا يملا يتكا حزي كأرواز دلخو وان حساب ያው ሪኢኹም ጎም ትኾኑ ትኽእሊኹም ካፍቶም 50 ዝርዝር ምስለ ሃለቃ ከላሊ ቁጽር ሓደ ተኸሳሲ ኣነ ባዕለ የፍቱ ቤት ፍርዲ ኣብ ሰሜን ቤት ፍርዲ
ديانون تيمسكن خوم كحلف يدلي قطر حدا تخصصه أنا إيه خلتيهم قلت هلك أكلالين أبا ماركوسن بإسرائيل أنا بناقل بتأزاز قريبنا يا بيت فردي بعنقص إسرائيل الشعنتي فيدرال بزدن جوجو حق منجستي ناي أير ميديا من نجارهم سمسة طرح أتألموا ما يكون نمبر ياو وحس ما بتون دخل كل يوم زات أيون يوم كلتيهم بوحس كم استوهالي في اللتيو أنا بنزع بيت فردي أو بحق منجستس لازمته ناديس قبل حقون سلازدقف تبعي لمتئية حزون يملا يتكا ياو بنيام حاوي أو أنا قاطع مغوينو تعدل دبيت ميديا حزون رخيبة ياو تبوتاي كم تناقد محزي مسيخون كتقرطوا دليتي نيروني أو حزب عالم جن قدمي وتقاريت سلازو رأيت مقابري حزون أو ألخو أفتو مقابر ميت ياو يزلوت هو نجار يلن تاتمرت عدليات راح تفقيدات النمبر ياو حزون هيوان مسموتان حاويرو مينورو لبل رئسي ألخو إيه من مستمع حيش اللي نجار يملا يتكاغن حزون بيت فردم مخصاصن أبت أبيع أبستفعل عليه بمنقلتعن ياو اتوسبكا غوايون فلوطيو حزب ميديا قطتا سلازوص اخو قمتنا قدم حزتهم قدمت توسبكا غواي زنورو بطعمي تيمسكن هو مي حلفي او صو استوهالو مقابر بيت ناندا مدهن ياله مغاطامو خوينو ግለሰብ ስለዝውንኖ ግለሰብ ዘሃው መፍትህ ንበር ዳዊት ድገም ደካማ እዩ መንግስቲ ቀድሚያ ለአቶሚ ልህብ አነውን ቤተክርስቲያን ስለተጸገዐ ከምን ጥሎ አይኽሊ إيلوت سبكا قوايا تماغويت اللي بنايو تصعنا إيه نيرة هذي أو لله وحدش تسبكا قوايا سلازخونه يو تصعنا خمس مصوم فلوتي يمكنياتو أنا بزين ور كل يخص دا يوحنس زي رحم مشتس أنا نميديا بعلم ما يخونخو نبارون يخونخو يتخصنا بمسارته أبدا يوحنس زي رحم مشتن أبدا دبيت ميديا إنترفيو أو زجور ومرجيت حيل سلاسية يبل ناتي أتوم بخصوص ميدان أبرخ شوون يبل ناتي جنيه وحنت جزء سلازجور كو إنترفيو أو دبيت ميديا محبر سب عالم بمجنع يلول نيروت خصي سألما بمسرح زبلي نيرو يا بيت فردي مسكن هو يحال فيها بزمل كتنا عنقط ناس عيلو سديدنا أو إذا أتاونا تلكم زاهير كرامكم أنس ندا يوحنس تاك جبرية خيدا أدم خلى على سنة معردية حد بيت كريستيان من الباج أدم كتل علم تخوين خا من الباج قات تخوين سبكاو وتتكامن تخوين خا ويو من الباج أمل كتاب بمزمرنات بزل النمويايس اتوني إلى تزخل كالكواس نشتي يبهل نيرو يو بزي اللي كله تخصناها مع أتبلا بتوعون إساياسن كسلطانات قرص الله سيحشن أما قابي مستير كسيس واللي يريد مورحته ناي مكان قرون فسك اللوس ناي كدوس يوحنا سام حداري أبزنا رامي نبي كريستيان أجرجر أو خلتيو تساتفو زول سلزنا برأزي لتوصل له زعلم يا بنصر كفلتو سلازي دلخو ايه كسستن الصوم اليوم اوه كسستن الصوم يوم اذا تعيو نحنا كنكسست لنا ناي هيمانوت تقواميو بهيمانتكم تدانيو يبحال نسخم كخست لو كم تزرعكمغو ببوليس ياو نتعجبنا نقرب سلازي منغستناون زي ግምት ገይሩ ዳይናውን ፍትህ ይወምናለው ፖሊስውን ከምኡ ፍትህ ከበና ይልጽበ ይመላ ይተካ ግን ጢሞቴዎስ 3 ቀዳማይ ጢሞቴዎስ ካብ ቁጥር 1 እስከ 7 ለሎ ታይልብል መጽሐፍ ቅዱስ መሰረት ዝገበረ ኢትዮጵያስ ቆጶስ ካብ ሁሉ ነፃ ዝኾነ ዓርሱ ካብ ምስካር ይኹን ካብ ዝተፈላላየ ወዘተ ኮይኑ ዝተሸመ ቤተክርስቲያን የምሐደራ ኢሉ ካው ድማ ለአና ለአካለ ጉዱእ بحلف ጢሞቴዎስ በደንብ ገይሩ ጠቂሰው እዩ ማሕበረሰብ ዓለም መጽሐፍ ቅዱስ ሪኡ መልስ ከኒ ኢለ ይግምት ተንቲኑ ቀሚጡ ወይ ዓርሰ ነቀፋ ዘይውሉ ካው ሁሉ ነፃ ዝኾነ ቤተክርስቲያን hamትለወልኦ ይቅርታ ዘንወላዲት ላይክ ትሕብሕብ ላ ተገበአኒ لا تجبأ ويزرع أباس لا يكتحف قدمها قمت زولو أنت تستقصوا قاطع مخوينو ممهر إلياس عركة أيو نايقو قام بعلمويا أيو بزح خرطت لنا هنا سو يا إسرائيل توصي كله قمت زولو أنا قاطع مخوينو أي تأثركم قمت زولك على خب بقال طرحية قريبة بتأزاز مسارتي سلز قربكو داينا قاطع مي فتح سلز قبل النمر يا وينا كانوا بهون السردي السري يا نوع له قداي له بصوركن بيتكريستيان قدميا لا أي خونا يدو في دل وصيرسي
ፊደል ለይቆጽር ተልኾን ነይረ ኣብ ማሕበረሰብ ዓለም ላለመንኩ ተልነብሩውን ከምቱ ዝበልዎ ብፁዕ ኣቦና ኣቡነ ሰላማ ሓብሒባ ኣልዒላ ንዓቡዚ ታይኻ ትኾን ለኻ ስኻዚ የሞያኻ ተማሂርኻ ለዓዲ ትጠቅም ኢኻ ክትምህር ትኽእል ኢኻ ኢላ ክትሕብሕበኒ ኢላ ተገብኦ ኣቦና ጢሞቴዎስ ብደንቢ ቁልጭ ኣቢሉ ኣቕሚጥዎ እዩ ዝስርዓት እዚ ጥሒሶም መቐለ ሃገረ ስብከት ብፁዕ ኣቦና ኣቡነ ኢሳያስን ሊቀ ስልጣናት ገብረስላሴ ሕሸይ ከመይ ከም ዝረድኦም ምናልባች ኣይፈለጥኹይ ምክንያቱ ተማሂሮምን ፈሊጦምን ኣንቢቦምን ኢለ ኣነ ልርዳእ ስለዚ ና ግሊ ጥላቻ ልበሃል ንሕና ልኸይንቐርብ መንዳእ ክሕብሕበና ንሕና ልኸይንቐርብ ልግበር ሴራ ሕዝውን ኣብ ልዕሊና ብዙሕ ይቕፅል ኣሎ ይግረምኩም ማዕረ ምሳይ ልኸዱ ሰባት ካብ 2 ካብ 3 ዘይወዝሑ ሰባት ደሞዝኩም ኣብ ኢድና እዩ ንሱ ፀላኢና እዩ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ኣብ ይኹን ኣብ ሚድያ ተሰማዓነት ኣለዎ لمنتاي تمرحوا لمنتاي مصحف قدوس تنببلو لمنتاي قال املاح يساتف لا توهالو زفراروحو سبات سمم كتقصوم سلا زيدلن بر الله يوم نحلينهم ام تلولو ايزرا ابا حلينهم غزيوم نحنا حونا ايو خمانا ينيرو እግዚአብሔር ስለላይ ፈቀደሉ ዓዊሩ نحنا ونا ጋንጎ ታይ ከም ንኸውን አካልና ከጎድል ዲዩ ክነብር ዲዩ ኣብ ኢድ እግዚአብሔር ስለዝኾና ምንም ዝፈልየና የለይሎም ብጣንካራ ጎኒ ላምበብለይን ምሳይ ለሐገዙንን ያው አለው እስካዕዙያ ቤተክርስቲያንና ክንደይናይ ወዲኡ ከምለላቱም ሰዓት ብጣዕሚ መሕዘኒ ናመጨረሻ መሕዘኒ ውድቀትዩ እሞ ምስረይሳ አላነወርኩ ለይሱማይ ሱማይ ህይወም ክንደይ ለጥፎም አውጊዖም ሙኻን መሳበዮም ለለላ ክስያትዮም እዮም በር ብዙሕ ጠንቋለ እዩ ኢሎም ንዮም ዛርል ተዋረሰ እዩ أو زت أشازيو زم قابر زي دم سوي نبر ترى يقولهم لافتا معي صلوات من قد ما وردي سلازة خونت حدا نجر سلازة اللي هو إمبي أو جودي نبر سوي لهم ما نبر سلالس عن خو عقم خراج مخفل سلالة اللي أيد أخ نبر كبيت خسان حليفس دامن يمو براند آخر سلالة متشس نشتي سكفي في دل غوزير منا بيت خسان سو خوينا همي جرا دع سلازي حزون تنا قفعي إما لا يتكأ بطل حلفة يا أخلنا تواهلو بسلام كين مهر ريهم حزون تنا قفعي لا قصلن لا قددن يخدلو مالتي بناتي امتلو الاولادتنا ويزرع ابا بزح عبيت عدي بزح فلاتات بزح مهران مقله بزح بشنقلنا كم محادور لا حق قدم مخاد بتناقل عود مسرت حقي بعلو توايتنا اب قدم بصوبنا همتلو الاسهم لوصيهم لك سلطانات ون قريبهم تعيط اقومكم طفعت انتلينا له بطفعتنا بعلم كقصعنا صبو تخويناون الريمم كمهورنا بشنقلنات كودا لا تقبؤ لا حق منغستي مززاي مالت يو تنا مجرشا خوينو همتلو لان منم حدا غزي علي لا يوازاغاني مخنياتو قدمايت متيوس معرفش دي قصر 10 تون كم الى الجنزب ده يكون حمزي لغورم ليله لا يطراطر كاب جنزب نص هونو لا بلسي بشروط ملእክት السدي لربشام لس نمانو محاسيوم لهم ديوم لبل يطراطرك اي معناتو بطعم الخبد اي هذا ريخا حقي مرير انديو جن ولا تمرره سبات ماخلا غيرخا ايخا مومنادا نحنا اكل قدوسي من مايو ቤተክርስቲያን ላይ حوحوتس من يمقعو حو መንግስት ቋስ አይ ምልከቶ አይ ፈልጦ ካብ ልገርመኩም መድሕን ጥዕና ቀዳማይ ወያነ ቅድሚት አነ እተዋሂቦ ቤተክርስቲያን ግን የመድሕን ጥዕና የሆነይ ናህይወተይ እንጀራና ለሞተ እንጀራውን እንዳርጋ ኸልክልዎ ሃሚሊ አቲ ብዙሕ ትናይ ገዳምና ማሕበረ ካህናት ጠንካራ ስለዝኾነ መነኮሳቱን ጠንካራታት ስለዝኾነ እምልሁ ነበር እስከ አንዱዚ እዩ ትኽልክለኒ ስለዚህ እዚ ማለት نهايوت سب كنديناي زي قدسهم مخانو إلى أمنانا هنياتو تاخوينها هميل خالي لبو حزون ياوي قدمون فتحي يقنوخي حزون فتحي يولومي ناسب سم مسلام أي خواني مكنياتو مقالها قرس بكت بوصو أبنا أونا إساياس لك أسلطانات قرس الله سيحشي أمز مرحوة حزوني قدمون الساعي حزون فتحي يقنوخي بإيسو لا بيت فرد خارتة دقمهم بي منم زغنه هو فتحي يلن سلازي فتح كركب
كم منبر سلامة كم بناء من سلامة تنكرتها خوينم أبوتات توايتهم تمنبر سلامة تنكره وينو كم تزولنا أين صورات حبيحيهم كدمية لأنا هيوم مهيرهم مديهم كخون لخالي أتم ساعات لخالي مدب لقنا يلو لا أين صوران مدب لي قنا يلو سي ظاهري قرامكم بيتكسان مقلدي وحيدو تون قال اتلا همي غيروم يوم لمدو وملو ابي بوتا لا تغنا يوم يخوينو لا انا بوتا تصبولي البعل عين بركي بوتا لصفحلي سي بمنتاي ملكعي بمنتاي مسفرت خمزخنا لبعلي ون بطعمي الغرمن بطعمي سلازي تمنبر سلامه وريدو بصرو اب تحت كسرح منادا انا كسرح يلي صبيو نير هم غن يخوني وتقلا بيتكنت كوفت حكون يرو اي حق يحش كما هريتي لخنا تمرت دليت خايم مال الخا تماهير ايتي لخا يمدبك ابعق مخا حزب منبر سلامه ون نحنا لتصبنا يبتግራይ تمنبرنا وخصم خوينو حقن فتحن رتعت كهب دعنبر انا وزي مسبوص ابونا ابونا إسحاقياس تخاسيسن تخيده او ون ያው بعلم ስለዘለው همتلو لا ምንም ለውጥ ይውልይ ወጭ ተገልወጥ خايه ወጭ ይሆይንዎ ኣብ ክንድ ፍትሕ መሓብ ሞደካማ ለአክል ካርተት ይሉ من خمرحو موجي لاو زيلل تاساب غيرو على خند مفتاش تملسو ياو تبونا لولو تخكل يزلك يغا خوني ولي حوارياو تلقو يخوني حوارياو تلقو ريناينا قدس باولس لتيموثيوس ود خمي غيرو خمز شومو كمي غيرو كاب ገንዘብ ነጻ ኮን هم لخيل لنا قرونتوس سبات يكون لنا تيموثيوس همي غيرو يمحدر كم زنو بيتكريستيان ብዙ ደም ብዙ ይቆያት መሐዳደር መናዳብ ሐዲስ ኪዳን በናት ቲሞቴዎስ ያ بدم بغيرات المحدد الزناجر زي لا بأي خيدو من يوصيدوه بزرخ مز ديلزل لو عليون بتعم يحسبني هزنا العمتات مرقه ربع عمتي لخون لخو ياو تورقت يوم كون لخون بصاونا يوحنس تبتا بسال مريحنتهم سكع هزي يطمع كامنا وعلم لا قلبو مكنياتو بجت يتبجت لي بهاجر سبكت يتمدوخ سلا يتمدوخ منك غوري خل تاع غور ولا قالوا ربع عمت ያው ለዓመታት ተመራቀው ጽሕሙን ነው ናጋለ ሰዓ ታወርቀት የምኮን ታስልጣኑ ሰዓ ካለ ለዓለም ምንን ከገውርለይ ክምዱኒ او زي ስራሕ እተኹሉ በጀት ክፈቅዱለይ ወይ ቀለብ ክፈቅዱለይ ስልጣን ይውሎሚ ምክንያቱ ሃገረ ስብከት እዩ ለምድበካ በጀቱን ለውጽልኻ ብታ በጀትኻ መሰረቱን ተመሪቅካ ክምድበካ ለኸል ሃገረ ስብከቲ ዙዋ መቀለ ሃገረ ስብከት ስለዛቤኒ ሕዝውና ጋንጎ ወረቀተይ ተመሪቀ ተትምርተ ምሂሮም ታወረቀተይ እምኮን ለኸሉምበር حزون بعيه على وشت حزنيهم مخنياتو ناقانو وهو زودي أنا سي أكالي كريء كاتلخو بتعمي إيوه لحزن ناتمرت عدو المقناي خادسي بلني ناقانو وهو تمدي بخا مرحي خاق ولعات والدلو حدار تقبرلو سكا عليه رخبكا سكا عليه قنايا خلخا بوتا بتعمي إلى حزن لولو أو وشت حزنيهم لنورو بليق العالم تمبو أنا الميديا كم تزول خمس طرعان مسقربكو أبوتات مسرعي ولا أو نسلامة مسدقفنا شدش أين صوران ليك حتى كلج بجنزوم لا تمهارو زنورو بنتأكد إنك نمهر غيره من يوم كناتو أنا مستقرعكو إيزي بر بجنزوم يوم لا تمهر نيرم قال يوم أو دموز وشت نيرم قال يوم لا دوم كار دموز نت نيرم كماية يا وهذي بلجور غيره تساق علم ده حنم تايم دسي بلني هماية ده كم تاتيوم دسي بلني ያው አትዮም አለው ቶም ብዶሞዝ ላይ ነው ወረላ ማለት እዩ ብዙ ሆነ ኮይኑ መልኩ ላ አየ ከማ አዚ ምፍታሕ ከበኒ እዚ ኣብ ክንዱ እዚ ፍትሕ ማሃብ ይመላ ይተካ ሕዝውን ትሪእወለኹም ኣብ ገልታዕታን ኣብ ካርተትን ርግጠኛ እየ ሕዝውን ኣብዛ ሚድያ እዚኣ ስለዘወፃኹ ያው ተምለለው ሓድሽቱ ሰበካ ጓይውን መምርሒ ደብዳቤ ከም ዘበብ መቐለ ሃገረ ስብከት ምንም ጥርጥር የብለይ ምክንያቱ ጥርጥር የብለይ ክብል ተለኹ ክኸሰን ናብ ቤት ፍርዲ ላይ ሓፈረስ لوزيو صوّل مبال ورقة هاتيمو مسداد كحفر يويلة أي قمتي زي فلوتي نقرقن أنا ون زي بقمت وشتأتي ولا لي تأثر هزل عالمي فلوتو حق من قسون كعب عالم للو كلهم هما الرأي صوج ناديس قبل منادا تمثل كريئنون كبحونن أو كما يتسقم كمزلخو تعينت قفعي بتحن لو مخانو كفلتوني ስለዝደለው ሆይ እዚ ገይረ በመሳራ ያው ምንም ጸገም ይወልይ ከም ሐዋርያነት የልወጥሮ ወላ ላይ ይርከብ ሐቅ ግን ኮጽን ይወይ አብልበይ ክሻማ አዘይ አና ላነገኩ ለነበር ስለዚህ ሐቅ ተጋሂዱን ተፈልጡን ህዝብ ዓለም ተመልኪቱውን ፍታህ ከግኒ ኢለ አምን
ተዘግነኹን ግን ተሐቅ ንጹር ኮይኑ ክወጽእ ግን ይደሊ ዋና ኬዜ ግን ዚያ ብንያም ብፁዕ ውእቱ አባ ሰላማ እስመ ነብይ ወሐዋርይ ዘተፈነው ሰምድረን ዘውስተ ጽልመት ሃሎን ከሰተለነ ብርሃን ብፁዕ ውእቱ ሰላማ አቡነ ምክንያቱ ለቀዳማ አቡነ ሰላማ ቅዱስ ያሬድ ዘዚየሞ ዜማ እንዲሁ አቡና ብፁዕ አቡነ ሰላማ እንደገና ያው ትክክለኛ ሐዋርያ ሓደ ሊቀ ጳጳስ 250,000 ክበልዕ የውሊ አይነ ስውራን መናዳላና ሓብሒባ ዘይተምህርን ዘይት ሕብሕብን ቤተክርስቲያን እንተ ኮይና ተተዓጽ ስለዘሉ እዚ ስለልገልጾ ብብፁዕ አቡነ ሰላማ አቡና خبري هالي شموي أتصدق يوم يبان نوارت أو كتام عليه زغلت أنا قررمو أنا زغتمني هاجرس كتام عليه حمشت عملت تمال زيها بعلينا تمال صفيدة ماشي هذه تقول دايل قطمنا بعلق زي ممر إسرائيل ورهايو زبنا تقول داي زبلن الناس زبلن تيخوني زبعينا خرقنا تخطط الخو حمشت عملت منو ملال سي هاجرس كتام عليه فتح سينا نازلم عندما فتح سينا دك أي مويتهم لا ليموتكم مويتهم نايتولو إلهم سكاع طعم من قلة تعيب تزعل مالتيو حادو أبو خلت الشيء سطر عتي أخم لي مويتو حمشتو رحنا هاللي كاو أحد لما خلت الشيء أصرت شو عتي عم مالتيو توليدس سأنا مجيب أنا مر سأني السو بتعمل دكاترة تقاري اللي هو يمسكره يومنا أيامنا تيجي ولد هزان 4 معات عليهم تساقي مويتو هزان تساقي كمات طعمي محزن مالتيو ما سوها موت قبل تلس انتني مثلا كايو قل مسل يرأي كايو هزان خويني كن ناتا بحسكم تلو هاوي عندكم تلو تم دكاترة وكاويكم تلو زي بالله إلى يوميا هو انت أنا أمام كبريلهم سوم بذكاء لما تن حكمهم ليهم جن بمنتاشين كي بهاجر سكت مقالي نموتنا إنا لمن تايقون فتح زيتونا ناول خيامات زيها هاي نحنا صباح لهم ناولنا تاقاقولو بتعمي هاجر سكت مقالي زول لما الأكبران تقدر سلاسي حشد بعلو بسيلهم يقرنوا ولادنا سلحنا ونبيو دونا قتلنا يوم تملا لسه دك أي حزة فليتو منا قالوا شما قل عبيت عادي ممهران قشاتي قري مقالة ناتنا قداي زي فلت يلا كله اللي يقنع يومنا غايدهم يوم واتيحهم يوم كاوغن أتبجهم نموت لنا إنا نحن ون هايمانات حزنا حضرنا ناوي كخد تقول هو منم عين سمعي أو أمن سياسون أتي بخندي من كرحنت ما أترقوا ينبي قالي ودي حازيلة ودي رعت عمت حازيلة قالي واشو من تعمت حزة هي سلسل سقينا أفتح جابين همزة جرح زيهم زعبتش فتح لي هايمانتي لي أتي أنا وأنا أسرت خلت عمل حزة تمهرقني هايمانت الناس بدم جرج فلت رهراهي اللي نابو نجر نهايمات نجار ما نمسو كاس رهراهي فتريو نهايمات أبوزا أكل خونمس نمن تايم سك عندي زجكنا تريهم أي فلتي وطفلت يخم متعبتاش ناخذ لنا أبو يخم نمن تاي فتحكونا يخم متي أمبي فتحي يلي لس أي متأخي بعد كذا كم زنجرني بزح تجر هم زلقي ليوم أنا جن بعيني رأيه سمعي متأذله الناس كعمل رشاقن منهم كحد قام يخالفون الناس كهذي إنجلها تعلقوا كهذا شجري وتحن له نعم يمكن حسرات إنك يقولني حال هذاك زي عمره يسحت بتعمل ده حد راجع تعلقوا لا بتك زاري خد أو تراجع مت إذا كأحد زينا هنا ناس هاجرس كتب عليه يكون أو نسياس زم أبا تولد عندما ندم كل حلقة حدنا من قصة بوتا خيدنا تعرقوا قلنا لهم من حلي والشيء لهم زمعنا عندنا هاي ما تبين فلاسية من تواعيلهم فلاس ما كمان على ما وزن برسا تفلي تجينا تسل الخونين لسلا من أنا مالتيو قم تسفل تخلو مالتيو إننا الشيء لهم عند سمعنا تايو خمئي ويلهم عند سمعنا أنا يفلتي أنا سياسي من الفتح هو أنا سياس أتيه تلهم أتيه مدحنا أتيه زي ونقن منهم أتيه خلي أنا الصم يمززني لنا بقى سباتني يوم مسكرني يوم سمع بعلي بعيني خمزي أنا تأكنا هلا الناس كعند زيو أنا ناس هاي ما ناس تشجري وتحنا له
እና ኣፍቲ ውሽጦም ዘሎ ካህናት ይኹን መገልገልቲ ዘሎ ውሽጢ በኣቶም ስለ ዝዘዋወሩታይ ምንም ክናገሩ ይኽእሉ እስረኛታት እዮም ንሕና ግን ብደገ ስለዝኾነ እናገርና እምበር ሳቶም ክናገሩ ይኽእሉ ፍቲ ውሽጢ ዘሎና ካህናት ይኹን ችግር ዝበፅሖም በደል መምህራን ክናገሩ ይኽእሉ እቲ ዘላ ደሞዞም ከይቋረፆም እናበሉ እዮም ዝሰርሑ እና ስቑኖም ዝበልዎም ዝሰምዑ ዘለዋ ንሕና ግን ብደገ ዘለና ግን ኣመንቲ ኦርቶዶክስ ስለኾንና ብጣዕሚ እስካዕ ባይታ ወርድናስ እታ ባይታስ ክወርድሲ ንምንታይ ምእመን ይኹን ሰንበት ትምህርቲ ቤት ዓበይቲ ዓዲ ንምንታይና ወሪዱሲ በቃ ፍትሒ ክመፅእ እኒሄዎ እስካዕ ታሕቲ ወሪዱ እንታይ እዩ ኢሉስ ክርአየና እኒሄዎ እስካዕ መጨረሻ ኣብ ማንም ኣብያተ ክርስቲያናት ዝፍፀም ዘሎስ ብሓቂ ድዩ ኢሎምሲ ንገርና ኣብ ባይታ ወርዲ መንግስቲ እውን ኣብዚ ኢሉ ጣልቃ ኣትዩ ክርአየና እኒሄዎ በቃ ናይ ብሓቂ ድዩ ንምንታይና ኣመንቲ ኦርቶዶክስ ንባዕሉ ብጣዕሚ ከቢድ እዩ ማለት ዘግናን እዩ ክትናገሮስ ከቢድ እዩ ንምንታይ ሃይማኖት ከይወድቕ ሃይማኖት ላብለ ይኹን ነገር ከይኣቲ እናበልካ ኢኻ ነገር ተስተኻኸልና ነገራት ትዕሪ ትኽእል ኢለ ኣነ ዝኣምን ኣብዚ ኩላይ ችግርና በደል ዝበፅሐና ዘሎ ንሕና መፍትሒ ሲእና ኢና ብጣዕሚ መፍትሒ ሲእና ኣቱም ኦርቶዶክስ ኣመንቲ ዝኾንኩም ሰንበት ትምህርቲ ቤት ይኹን ኣብቶም ካህናት ይኹን ዘለኹም ለሃይማኖትና ኢልኩም እስቲ ብሓቂ ድዮም ዝዛረቡ ዘሎ ዞም ሰባት እዚኦም እስኪ ንሪኦም እስካዕ ባይታ ወርድስ ክርአየና ንህቦ ብጣዕሚ ዘግናን እዩ ንሕና ዝበፅሐና ኣማን ክበፅሖ ንደሊ እስካዕ መጨረሻ ክንቃለስ ኢና ማለት ዝመፀና እውን መስዋዕት ክንከፍልና ኣቲና እዩ ዘለና ዝበፅሕና ሓቂ እዩ ብማስረጃ እኒአና እዩ እና ፈርጅግ እዩ ናበሉ ብኸያቶምስ ፈርጅግ እዩ ኢሎምና ፈርጅግ ይግበረና እግዚኣብሔር ኮይኑስ ክንድሕን እና ሓደ ቦታት እውን ቅንዕኛና ፍትሒ ምስቲ በደለ ቆይሞም ዝዛረቡና ዝሕግዙ ዘለው እስካዕ መጨረሻ ክቃለስ ነው ንሕና እውን ንመፀና ኩሉ ብሃይማኖትና ክንቃለስና ተፀቢና ማለት እዩ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ ኃይለ እግዚአብሔር አብይ ንሕና ኣነ ዝመፅእ ኩሉ ምክንያት ቅድሚ ህዝብ ናይ ደደቢት ሚድያ ፀገም ናይቲ ምሕደራ ናይቲ ቤተ ክህነት ናይ ኩሉ ናይ እገለን ዘይኮነ ኣብቲ ቤተ ክህነት ዘጋጠመና ተዛሪብና ነርና ኩሉ ገሊፅና ነርና እቲ ምምሕዳር እንታይ ምዃኑ እቲ ወዲ ሰብ እንታይ ፀገም ዝወርደሎ ምዃኑ እቲ ምእመን እንታይ ሽግር ዝወርደሎ ምዃኑ ኩሉ እቲ ሃይማኖት ናብ ገንዘብ ተቐይሮ ምዃኑ ገሊፅና ነርና ብዙ ዓይነት ከዓ እቶም ሽግር ፈጢሮም ምስተዋሃሉ ሃገረ ስብከታት ክንዲ ናፍቲ ሰላም ኣትዮም እንታይ ኮንኩም እንታይ እዩ ሽግሩ እንታይ ኣጋጢሙኩም ኢሎም ክንዲ ኣኪቦም ነቲ ሽግር ክንዲ ምፍታሕ ብጉምጣሉ ዘይተባሃለ ነገር ዘይተባሃለ ማለት እዩ እዞም ከምዚ ኢሎም ዝዛረቡ ዘለው መናፍቃን እዮም እናበሉ ነቲ ህዝቢ ኣሰራጭሞ ማለት እዩ ነቲ ዝነበረ ሕማቕ ስራሕ ንምጉልባብ ኩሉ በየቤተ ክርስቲያኑ መናፍቃን መፅኦምና ተስካር ይገደፍ ዝብል ቤተ ክርስቲያን ይገደፍ ዝብል ካልእ ቅረስ ኣብቲ ናይ ዞባ ምብራቕ ዝረኣኽቦ ሓደ ግዜ ኣብ ናይ ቅዋም መግለፅስ ኣስራትን በኩራትን ቀዳምያትን ምፅዋትን ብምሉኡ ይቕረ ኢሎም ኣውጆም ኢሎም ዘይተባሃለ ብጉምጣሉ ንሕና ዝበልናዮ ኣስራት በኩራት እይቲ ኣብ ሕጊ መፅሓፍ ዘሎ ኣብ ክርስትና ይከፈል ዝብል መፅሓፍ የለን ሕዚ እውን የለን ተክሊል ከፊልካ ተክሊል ግበር ዝብል መፅሓፍ የለን ዘይኮነስ ብስሩም ዝውገዝ እዩ ማለት እዩ ክህነት ብቅርሺ ምፅ ዝብል የለን ንሱ እውን ዝተወገዘ እዩ ሃዋርያት ከምዚ ዘጋጢሞም ነይሩ ወጊዞም ነቲ ሲሞን እዮም ዝሰደድዎ ስለዚ እዚአን ዝበልናዮም ኣብ ገምጢ ኢሎም ክንድቲ ንሕና ዝበልናዮ መልሲ መሃብ ማለት እዩ ዝበልናዮ ንሕና ክህነት ብገንዘብ ይኾን ኣሎ ክርስትና ብገንዘብ ይኸውን ኣሎ ተክሊል ብገንዘብ ይሸጥዎ ኣለዉ እንደገና ኣብ ክልተ ስልጣን ኣለዉ ኣብ ክልተ ሰለስተ እውን ደሞዝ ይብላዕ ኣሎ እዚ ኣይተለዓለን ጠቕላላ ንምጅማሩ ኣብዚ ኩሉ ኣኸባ ዝኣከብዎ ኣኸባ ከም ሓደ ነገር ወራረ ከም ዝመፆም ልክዕ መናፍቃን መፅኦምና ኢሎም ነቲ ህዝቢ ኣደናገሮሞ እቲ ህዝቢ ይፈልጦ እዩ ማለት ዝበልናዮ ሎሚ ሚድያ ስለ ዝኾነ ተን ዘበልናዮ ናፍታ ሚድያ እዩ እኒዋ
أب كريستنا أنا زبلنا كريستنا قرشي أي خفلن زين لأنا تخكلي أب تذكروا أنت وانا ولا تذكروا أنت وانا أي تذكر يبلنا أي فتح يبلنا فتحاتكم زلت مصحفتنا قالوا كاب حدا معلتي جميرو زلوا وسب أنت قينو كساب ربع معلتون يقدس زبل أفتي فتح منفسه ولا ما جرى شغل أنت زبل زي ولا أنت حركينو وجزك يولني زبل تمسحب كترفق إليه نعرف يقول له قينو تسقيمو تعرف كويس خالي كنا تعرفي تفتحات مبر وانا مقبركا بدو كان هالخا مسرحيت وانو بدو نهالو أسراتين بقراتين قداميات حرمات سئلت زبل بدو كان هالخا يزوا مسواتهم بدو كان هالخا زخونا يكون صبوق يوري بدو كان هالخا مسموتك تعرف ملالبات حتيات غير يكون علمونني اقل ابي اقل ولادي ذكر لي قديتها يكون بعد مصحفود افت ما جرشو حدا معلتي كساب روح معلتي قدسلو انت هاليوكا يبل كاوكا قنيس ولا حدا معلتي ثلاثه معلتي شوعته معلتي نابله كساب عمت الله واست نبين استفسم الله ازي يقول انت كوينك عمت ولا جورلو أبرب عملت ولا جورليلو زي ولو أنت قينك قدفة استيو ولا مسواتكم مسواتون أو جبا خان تهالك أغا تمسوت بير عند حرز هالك زي بركان داركوينكا زي مسوات وات كاتا وهيلو زوك أصل لما صحفتنا يلن مسوتي لله كابز الله كاملت كافتا زلا أسراتين بقراتين قدامياتين جن أقدادي جبري كم تني نقص نمانجست جبري تخفللو جبري ينسو كريستيان زوانا سب عسراتين بقراتين كخفل قديت أيو زي أنا بقدمي كلمة زعريفنا يا نون مشفان تازبلنا إحنا زي ولوس زي تبهاله مالتي هذا زي منافق هذا بعد ما يتزاروا هذا أبا قبر مريم زبالة ما مرفتنا يتبيا سمعكم ثوانيهم سلاسي صوت اللهم يقول من زبل شتت تلمشعة تيفلتوا بس بحثها مسيم يكرت حاتيته بس بحثها مسيم مالتي أفضل مغنى مالتي بعشرين حدا سنة ميرما بقى جزء جيجا يا هذا كريستيان كي ساعات لهم ملسي يوم الله أبا مرا كريستوس كنا حدا جزء هرا سلسته ناي عندنت ناي سوستنت ملكتي لم تزاريهم نستحاتة تلين ديم سواسو مديا أنا متازياس ولم تادياس كم يجملوهم يكونن ولم تيكونن أتانا خيرك أصل لي لم تملس أبي لما ملت زي منافق يكونن زي منافق سبالم أما صحافتنا أما صحافة سقاويا أو عندنا السوستنتين شتت انتيلو ملوك بملك منافق سبال نستجد في بلمس تنان حنا زولنا تقوم تلفت مصحف زلو هذا منافق تزخون نيرناون تايز قبر نيرو مرسي كواب زين كابيم سيمو أخبار غيرهم يمكن بالله نيرو نو شفنا نحن مرسنوهم سلسلة فرتو نتزيف اللسب يتم مسؤم زلو تم دوموز زولو نوم أكيوم مسؤمنا هوبلو لما بلما ملت حدا كتغزلك حدا مصحف دانيال 14 دانيال فارس نقص كيروس بحال نقص نيرو أمريكا تأتيم ساتم زملو خنيرة بكفال مالتي كاب أنا كده نتر جميرهم كساب كيروس كساب دانيال زنا ورا جزية أمريكا تأتيم نيرو حسد دانيال جني فلت نيرو نسو سخيلو أي زارب النيرو تدليم ساتم سكور أنا نايب علينا هذا مغنيات تلزي ملصو بو سلز عوي كمرسة ما يكلن نسجون بعد سبتة نيرو نفت تي كيروس بحال نفت أمريكا تعاوتن تخرتلو حتى دانيال لو بتعامل فتوي نيرو كامناو كده نصر جميرك ساو دانيال فتوي نيرو نعمل خاجني إذا مسكين يسجد نعمل خاجي زفلت نبر أمريكا تعاوت يا أمن للنيرو تعاوت يسجد أمريكا تعاوت له هو تنسخ صراحة يوكي توكل ما خدت صراحة أو تدوز ولا كم يجرنو يسجد هي أو كي يكونن موت كأيو أنا كزاربك أركون نبر تنسخات كير كاتسوغر لها تعاوت يوكو سويلم بحرتم سرعة وكل ميكا سريع أمس نزي سجر كبير حمله سجر أي سجرني له هي أو كأيلو هي أو يكونن
أنت رأيت تسد زلوا كل أخلا ما يزول عزل ليلوا أي كونين دي لك الله هنيلوا هذا أخلا معي معات أخلي سرنا نتفتق كون فينا وينو نتسنكت أنا ويغير مو يتم كهانات تقعد تبالو ليتي والحوان يرم تنقص تيفلت زي فلت أنا هلا دحر دانيال كني فلتي سوي لمبر أب معرتي قالت إلو إيجا سوي لمبر يفلتي هي أو يكون أنا يبلعني له يبلع مبر أي يبلعن بلع عنا يتوهايلو دانيال نتهم كانت تتعوز عشو زنورو عشو تاز عشو نور أملاقينا عشو زنورو أكيو بلو نت أنا زول حزر له بيل زبال تعوت دانيال أي يبلعن هي أو يكون أن تعوتيو سوي المسلين بواقع ولني لنيو هذا سخط من تاي مسلو كملوا تم زول عنورو أيكونن حسيبان سو حسيم بر زبلعيو بلعي لما ويا بعرض بنا والعسي بلعي لما بدحريو بوليلو يتن أغلامي نسو أغلام كافت عدي قلنا قمتنا هزمنا مصباتنا نهذا نخانا زول زبلا كابيزي بترايو زي نوع السدال إسرا ما دقا مالت إسرا ترنشوا مالتكم زي 5 كيلو 4 باقي كلتو قام حبيتي وين زمله صوتي وناتهم مالتي زي يسد نيرو معلت مالتي معلت مشت كم زي أي لنا دانيال من تايم سركم نسخم تحسكم نسخم كتماتيهم دانيال تحسوا دانيال قتلي زي قالكم ديالو قال لا يلو رأى تبلع عسي كساموت زمحل كساو نعزبل وينو كالي وين يزوس نتانو سونسي أي رهلا بلع عسي زبل عسي وكو سويليو أقول قادي ذاته بدحريو بلعنا يلو تنأخل ما يكبر بيلو أفتاد درس والحلا نورو كلن تقربين دانيال ون أريوه بل ناي دانيال مخفتشا قلفن ناي تنقص قلفن كلتون قلفهم هاتيم مالت هاتيم كيار دانيال وهاتيم يا برئيا زين صقربنا ينزين تأملاخ زبلك الله قبل عن يلو كيلو بل صنحيلو اتي دانيال بحدا قصد هذا مسحف حامو خشتي ولا هذا قصد دوم حمد نفتاوش تجزا نس بيلوا تدانيال مالتي رجاز كفلت نعشوا ونيم زاتو وبتحتيهم زاتو زيت تقولفنا الله ما تو يوم غير يوم نتم كانت تطاوت بدحريو بو كيدا قلالي فما كيدا تم كانت نايت تطاوت نرايو دانيال ونريو أرجعكم كيدا مالتي دانيال كن بدم بيزفلت نستاتهم كعت زاتو هالي فلتو سلزغانو أي فلتني لهم جعكم كيدا نعنا توهاي دانيال وانا نايت تحتي تنقص سلزنا غيره بل نعنا يلو تنقص كفيتون ترأيه أما عادين ترأيه طوال عليه هانتي كاريتين تبلع تنقص جن نتدانيال تايلو أفتكر زايد أتيلو كي تركز أتنا حيلو طوال إدار يخلق هو صبو تقول في رخافتهم كم تزل لا تقول في سني حتى ما تو يوم كان يسلا زمان يريد نقص كي تأتيلهم أريوه كي تأتيلو سنحب عليه زي مرة كايلو مريحين ترى ناينستم نايدكم نايتم سوت رجاز بقرتم تم بلا ما يدم مالتي أب حدا مع التسلا 4 بقى كلت عبيت وقاما ويني إسراء زخو أنت ترنشوا إسراء يزولت مسحاب بلا لي أمه هيدا نتاهي وتمسي نتابلعي تاهي وتمس علفهم يوم ما ملت أي فلتني له سويوه من ولي وزيلوه نستوت أملاخ يوليوه هو حق تزارويلوه أبداً بيفلتوه أمين ودلانيال هو بلعنا يلا بلعهم هو سخول عم تعيشوا نوركم نسيم هو سخول كاباك أخويكم كابا جبر أنا من تركو المسؤولية تقولنا ورك سخول متولي نوركم صدقكم سنة نستهم هو 7 يوم 7 كأنه كلهم من يحوسون كنت أنا نوينتنا فيلمنا نوينتهم كنتم 7 فيلم نقولهم بسيفي كستر بيلو بل كايلوت دانيال تتعاوت صور ريلو سيروا مالتي زيهم كعرا يتم كم أجر مزمر زلوا كم تم 7 أنا عملوا تعاوت سكورو تم زوال نورو يوم زمر زلوا تسبع الشوال أنتم إيمان مالتي نحن زبلنا
ኣብ ሃይማኖትና ምንም ነቕዓ ዝበሃል ነገር የብልናን ኣስራትን በኹራትን ንወዲ ሰብ ዝተኣዘዘ ንሳ እያ ምፅዋት ኣሎ ተደለካ ሃብ ተደለካ ግደፍ እዩ ዝብል ተደለካ ሃብ እዩ ዝብል ተስካሩ ግን እንትኾነ ኣብቲ ቤተ ክርስቲያን ይፈታሕ እዩ ዝበለን በ ኳላ ካብቶም ምእመናን እውን እንትኾነስ ኣይተባሃለን ስለዚ ካብ ሓደ ሓደ መምሃራና ኢሎም ዘምህርዎ ዘለዉ ዓበይቲ መምሃራን ንኽብሮም ኢና እቶም መምሃራን ምንም ነብሎም ኣይኮናን ግን ካብታ ደሞት ካብኣቶም ይወስዱ ስለ ዘለዉ ዘይኮነ ይዛረቡ ኣለዉ ገሊኦም ኣብ ሚድያ ወፂኦም ኣብ ሚድያ ኩሉ ተንታኒ ኮይኑ ኢሎሞ እዎ ተንታኒ መሕለፊ ስኢኑ ቦታ ስኢኑ ከም ንስኻትኩም ተምሃርኩም ኮይና ምሳኻትኩም ኢና ተመሂርና ኣብቶም መምሃራን ንክንትንትን እኳ እንደ ንሕናስ ምእመናን እውን ኣብ መፅሓፍ ቅዱስ ሒዞም እዮም እኒው ይፈልጥዎ እዮም ግን ከምቲ ንስኹም ክንዲ ንስኹም እቶም ኣብ ደገ ዘይተዋሃቡ ዘለዉ መምህራን ንኽወሃቡ ኢልኩም ክንዲ ነቶም ዘለዉ ላዕለዎት ኣካላት ክንዲ ተምህሩ ተወኪልኩም ምምሃር እዚ ሕማቕ እዩ ኣብ ገሊኦም ከዓ መምሃራን ሰማዕኽዎ ዘምህር ኣካል ኣለዎ ኩሉ መምህር ኣይኮነን ኢሎም ታወነ መምህር ዘይኸውን መፅሓፍ ዝተምሃረ እዩ ዘምህር ዘሎ እምበር ንሳቶም ዝኣዘዝዎ ከነምህር ኣይንኽእልን ንሕና ንሳቶም ስለ ዝኣዘዙ ክርስቶስ ዝኣዘዘና ምሁሩ ተምሂርኩም ኢኹሞ ኣብ ምሁሩ ተባሂልና ነምህር እምበር ብሰበ ስልጣን ኣብ ምሁሩ ተባሂሉ ክማር ኣይከኣልን ማለት እዩ ገሊኦም ከዓ ምስጢረ ቤተ ክርስቲያን ሕሊፍካ ማሃብ እንታይ ዝምስሉ ምሳሌ ኣሎ ናይ ኣዴኻ ቀምሽ ምቕላዕ እዩ ኢሎም እዚ ንትምእመን መዐሸውታ እዩ ንምእመን ንወይኑ ዝምሃር ንኻህን ንወይኑ ዝምሃር መፅሓፍ ኣይብልናን እንተሃልዩ የቕርቡና ንምፃእ ይዛረቡና ንምእመን ዝምሃር ትምህርትን ንኻህን ዝምሃር ትምህርትን ሓንቲ እያ ምስጢር ዝበሃል በፍፅም የለን ኣብ መፅሓፍና የለን ንምእመን ዝምሃር ዘምህሮም ትምህርቲ እዚኣ ናይ ምእመናን እያ እትወፅን እዚኣ ናይ ካህናት ትበሃል ነገር የለን ምስጢር ማለት እንታይ ማለት እዩ ምስጢር ማለት ሓደ ምስጢር ማለት ኣነ ዘይፈልጦ እየ እቶም መምህራን ዝበሃሉ ዘይፈልጥዎ ምስጢር እዩ ንኣብነት አንድነት ሶስትነት እኒኦ ሓደ ይኮነ ክልተ ይኮኑ ከመይ ኢሎም እዮም ከምኡ ዝኾኑ ሰለስተ ከመይ ኢሎም ዝምቀሉ እንትበሃል እንተሎ ምስጢር እዩ ምስጢር ማለት ከዓ ዘይንገር ዘይኮነስ ንሕና ዘይንፈልጦ ማለት እዩ ክንረኽቦ ዘይንኽእል ወረደ ተወለደ ናብ እመቤታችን ብዘይካ እቲ ፅሑፍ ዘሎ ኣብቲ ፅሑፍ ዘለኹም ተምህሩ እምበይ ኣብቲ ፅሑፍ ዘየለ ኣይተምህሩ ማለት ምስጢር ማለት እዩ ካብ ፅሑፍ ንላዕሊ ኣይንኽእልን ክንመራመር ኣይንኽእልን ምክንያቱ ዝኾነ ኣካል ተመራሚርካ እዚኣ እያ ክትብል ትኽእል ኢኻ ዝተፈጠረ ፍጡር ዝተፈጠረ እዚኣ ከምዚኣ እያ ዘብዚኣ ንሓመድን እዚኣ ትኸውን ክትብል ትኽእል ኢኻ ናይ ስላሴ ግን ኣሃዱ ኣብ ቅዱስ ኣሃዱ ወልድ ቅዱስ ኣሃዱ ውእቱ መንፈስ ቅዱስ ይብሉ ቀሺ ባሪኹ ማይ እንትባርኻ እንተለተ ማይ ጥምቀተ ክርስትና ይኮን እዩ ዝብል እቲ መፅሓፍና ይርአ ዶ ይርአን ኣይርአን እንታ ኮይኑ ዘይርአ ምስጢር እዩ ማለት እዩ ኣይርአን ብውሽጢ ተባሪኹ ዘሎ እምበር እንትቕየር ተለቲ ማይ ናብ ማየጎ ኣይርአን እንታይ ይበሃል ምስጢር ይበሃል ኣብ ትንሳኤ ሙታን ሓደ ግዜ ንፋተ ቀሪ ኣዕፅምቲ ይእከብ ካልኣይ ንፋተ ቀርኒ ስጋ ይእከብ ሳልሳይ ንፋተ ቀርኒ እስትንፋስ ይእከብ ከመይ ገይሩ ኣይንፈልጦን እንድአ ምስጢር ዝበሃል እዚ እዩ ንምእመናን ዝበሃል ምስጢር ዝሕባእ የለን ሓሶት እዩ ፈሊጡ ምእንቲ ከይወፅእ ምእመናን ምእንቲ ከይዛረቡ ምስጢር እኳ እዩ ናይ ቤተክርስትያን ምስጢር እኳ ይፅእ ናይ ቤተክርስትያን ምስጢር ዝበሃል ኣሎ የለን እኮ እንዲያ መምህርዎም እቲ ውሽጢ ምስጢር ኣብቲ ውሽጢ ዘሎ ምስጢር ቤተክርስትያን ዝግበር ዘሎ ምእመናን ክፈልጥዎ ኣለዎም እዩ ዝብል መፅሓፍ ኩሉ ይፍለጥዎ እንታይ ሃይነ ሓሙሽተ ኣዕማደ ምስጢር እንታይ ምዃኑ ይፍለጥዎ እዩ ዝብል ሕዚ ንምእመናን ንዓሸኻ ኣይኸውን እዚ ምስጢር እዩ በቃ ወፂኡ ወፂኡ ኣይኒ ዝወፅእ ክርስቶስ ተምህርተሎ ምስጢር ዝሓቆ ምስጢር ዳዊ ነይሩ የለን እኮ ኣብ መጀመርያ ተምህርተሎ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብቲ እንደ ኣልዓዛር ኣትዩ ምስጢር ቁርባን ተሪኦም ተሎ እንታይ ዝገበረ ካብኦም እኮ እዩ ዘርአዮም ንዑ ኢሉ ዘርአዮም ዝገይሩ ምንም ኣምሂርዎም እዮም ፈሊጦም እዮም እዚ ስጋ እዩ ክንዲ ስጋ ይረእይዎ ዘብዚ እኒሄ ደመ እዩ መክዓ ፅባሕ ዝስቀሎ እዩ ፅባሕ ዝቁረሶ ስጋዬን ደመኒ ኢሉ ኣምሂርዎም ኣምህርዎም ኢሉ ከይሰሓቱ ምእመናን ኣምህርዎም ኩሉ ምስጢር ይፍለጦ እዩ ዝብል መፅሓፍ ሕዚ ምስጢር እናበልካ እዚአን ኩለን ኣብዘን ኩለን ዝኣከቡን ኣብ ዞባ ምብራቅ ሪኢኻ ኢኻ ኩሉ እዩ ኣብ 14 ወረዳ ኣብዚ እውን ኣብዞም ኩለን ቤተ ክርስቲያን እማን እዩ እቲ ንወልዕ ዘለና ኣብ 2 3 ትብል ሓንቲ ኣይሰምዓኻ ብሱሪ ተሰምዐትን እማን እዩ ኣብ 2 ስልጣን ኔና ኣይወሉን
نوجدف يبلو بين تولى أي تسبت من نعشوا كمين تولى أي ويلم بلو زي منافق عن نوالي منافق عن نوالهم مو لك منافق عن مزارة ولا نوالت من كدوري نعم منافق عن نقطة ويلم نعم منافق عن كرمه سلازي كل حزب كريستيان كفلتهم على دي هذا مستر زبال نجار يلن نمئمن زحبوا مستر يلن كاوشتي كسابدك مستر مالك كاليو سلازي يفلتوا وندعي وفلتهم اليوم زحشوا ولا يفلتوا وندعي انت زي لقى منافق أنت نقوم النيرنا وين كم غير كيكون أخبار يزجبر جواي يزجبر زي أن كايم سخايا زي أنت أتأمن الله دكا مسحف تراكو زين يزبل تمسحف كم يكون مسحوم مزل جواي يزجبر مبر نأكل كا منافق أن نركز زي دبر السبب يكون سلازي كم من أقول دوري وانتوين دا كنت ولد النزول والنور زي استك تدوري خنا سين تكسحنا زبال نور كم من أقول إن بيلم مر أكن دك هانيم دا كقري ترى تما أصل لك هانات كقري بالحرية سلازي ممارن التمهر وزلكم إجزابيري عزيزكم من بر سبب سلطان حد أكل ويناي زوا ويناي وردا كم زي وكلكم ومنيو زوكلكم إجزابيري زوكلكم أمهور تبعكم كم أمهوركم زواسقهم أمهور استبعاله كريستوس يجز بالنبر حدا سلطان يكون تمسوا سلطان تأتون تحالفون تأتون يوم من يكون يقولكم تبدي حرية عندها كم مسحف وسيكم كينكم كفتي هيك مسحف زولكم وسيكم كينكم تسعر أيو موات أيو حمام أيو كافت زلوا مزنتون كورد خيلي بالحرية كنت أعمل تمرو سلازي زيك يجا أيو تنحنا زولنا ينستي كونان تذكار الجرف زبلون يلن مخنياتو كله تذكار أنا موسيني روبيل صالت غير اللي نورمو كلام ما يحنت كم جاكرون كله يتعامل نيرو كل تنقيتن سرستن عمد حسب روبيل أو سؤال نيرا صالت غير موسى بصالت الزوجة كلام ما يدني رشوس سلازنا كلام ما ينقر نحنا كلام ما يقول يتهاوي بلنا كذا تمعات كذا تتفز له عصر تبع راي حمش تبع راي يقرأ أبت بيت كريستيان تم كهنات فاتحهم نعاتهم زقبهم تراي يهاب زي يقولون تقولنا هاي أساسا مسحفة من تعمل أقد يدو تذكار قبرت المسحف يلا أفتفتانا قصر أيوه أنك تسران قلت تنزل المسحف أيوه زين ولا قزت يزبل زين ولا قزت بك هو سلازي يزبل نحنا قل هاتم بمنافق راتيهم مزبار دلو أيكونان جيجا ينسو نسوق تفرت ولكم مأمنا نكفرت ولكم نزي أنا مالنا نبزي أمسينا قال يكون يغني اللي بسم الله والمنفس قدوس عدو أملاح زلالم سلاسي آمين ያው ስሙይ መጋቢ ሐዲስ መምህር እስራኤል ወየማና አብርሃም ይባሃል መጻኸሉ ካብ ከተማ መቀለ ክፍለ ከተማ ዓዲ ሓቂ ጣብያ አሞራዩ ብዛዕባ መጻኸዚ መልሲ ግብረ መልሲ መሃብ ማለት እዩ እዚ ኣብ ሃገረ ስብከት ዘሎ እና ምስ ኣውነ ሰላም አልተደሓዘ እና ሚድያ ላወጽ ሓቅ ልዛረቡ ኣደታት ይኹን ኣቦታት መምህራን ሊቃውንቲ ሽፋን ብምግባር ብዓፈና لجورو والله لذي حتى بيل المجلات يمسي ذله بوانو ياو هاجر سكت مقالة نام سخالو أتمدارك تأكلات قينو إتي نعون سلامة حق الكيوس زجبر ذله جا أيوم مخناتو عون سلامة ياو توادا داري واللوبي بصورة على الله ناتي علم ناتي تجراي حواريا مالك علي مالتي خلت دموزي قرينا أباسات دموزي يدلينا لك حم أهات بيت كريستيانات كم جنس كم إرتراب أباس دموزي يدلي أحنا الهزم قلقلت ما تقلقلت يخونا يلبل مرح قال كاو خلت سلسة دموز خلت سلسة سلطان يقرينا بهره هجنا حقق على عادل وصلنا يتقار يعال بموالهم سلمة كاو كلنا أحب رسوكتات بتلي 100% لقاوم زلوا هاجر سكت كور لك السلطان قبل 3 حشة مس مسارحتهم أبا سلامة هم زي ولو نوجزهم وين نجنا نفلهم كحبرة تسمسمه ونطفئ يملالو وزش الشرح يمسرح له قابزي قلت كوتلو مؤمنان عدتات أبوتات مهورات إيكوي توم دموز الحازو تقلل بيت كريستيانات ملء ورحي سنة يا بلتناجرنا يكون الصوم بلتناجرو لا خود بيت كريستيان دقة فرمو حجزنا نقول لهم كحبرة تسب تسمعنا كيرخو حق كي وص تدموزنا كي خلقنا فليت أم شبان هم تي تنجر عن طول كورة بنا مجرى مانت فسال نجروا تذكر يدلي ولا مسحفته يدلي ولا كرسنا يد يخونن تجان اللي تجاجية وين دجنا عفنا يبهالز سوش جا ليت بهال يملو لوما لزي ملس مجاوجن أقبل يخون يلو ولا تخونه
ላውንኦም ላው ልቦም ተመሊሶም ህዝቢ አክዮም ህዝቢ መድሓኒት ለህዝቢ መንግስቲ ሽንባና ለቤተ ክህነት ለህዝቢ ለመንግስቲ ይኹን ህዝቢ ይዋኑ ህዝቢ መሰረት ህዝቢ ዓምዲ ኩሉ ህዝቢ እዩ ካብ ህዝቢ ወፃኢ ትነጽርካ ትገሮ ነገር የለ ዋላ ሓቅ ለይብሎም ስሉ ላ ተሸረፈ ተሓቁም ላ ተፈለጠ ኸይዲ ይኸዚ ለይንካ ጉላ ለይንካ ጎወት ከንተነክ እዩ ኩሉ ሚድያ ተለይና ሃገረ ስብከት ናኻሊ ባዕሎም ንገልጽ ወሎ ኣብ ቁረኹም ዓድግራት ሽረ ይኹን ኣክሱም ግለጽ ለይ ኸዚ ወጽ እዩ ተለይ ሳላ ሚድያ ደደቢት ሃይለ ኣብ ኣሜሪካ ኣውስትራልያ ይኹን ኣውዚ ወጽኡ ትጉዶም قصد الحرتي اللي كله كود شوعات عام جمر كشع سبع عامات له مهورو بقطر بكتمو نبيته كانت تشجر تمحدرا يا كل تردي وي كمل سو ولا يخلي ما يبليو يلوم ما يم أو مرها لفتي مرغا لا تمرغا نكسر تبرهن ما يبل تلعلنا ما قلت لنا يلوم مسكرم ليهم حجزنا ليهم لا يحجز زيهم كستراو ولم بزي خازي كدانا غرو بوز أو مرها كسس حجزنا ما يبل تلعيله أي قاني ما يبل يقاني حقيو أباس حداري ولو قلعتي ولو سدراي ولو بيتسو لا أكبر ندحر المرحة كون زاوية كريستيان اتخالي أبولي ولو حدار زي بيتسو لا وكخد نا جيجا يلو ولو بوتات لو نقوم لو سلوم تخونه أب خالي عدو تلعيل له بتلي أبلا أرسيا واللي أو نرفع التوها له تجبره بتعمي صبغ وصاني أو نماتي أب مسمح حاول مقام سيندس وسينا من لو لا وكالة أتي ما قال له صبغ نيرو ناتو بزح شجر نيرو ومتون ساي تأجيدهم كسر حم تباريرهم خذي صوري معي ستلت هزم على أوصايهم أو جنبي الله يكون نورو خذي وصورني أخوينا مع القلاية تكنت مالتي خذي وانا أو نأرى جاوز بهالو على منور السلام أخوينا لبس بصوال هو كوال بتيلو بنا ليخوان اسمهم اللي صحوا له لنجار له زيهم عجوك بهالو تحربايت أملك زي رفلتهم كاو أونا مرها كاو قديفا برها خالتون اللي ملاك برهان جرس الله مساعتهم وين أونا سلامة سلام الجور ولو كستخخل اللوم لابزته حزب تأكيو مفتيه كم متنير إسر من قست له زيا بقول نقدر من قدر كحس وقت جلس الغل أب هاي ما نسي أكتيفل وا ده حرت رأخيجن حق التناجرو عمدي أوز يوم دبيتي هنا خالتي هون تناجرو حواتنا عياتنا اللي هلك أكل الحلف لا بمارقص قمص أنا لم حلق نورو اللي برهان مع روزته الله لك أفسات تخلو يهدن اللو نوك بهالوزي بصورة الله وزحات يخوني بصابعتي القصورو بوليسات بحد وشت أو طقمي الثبات لا ساددو لا أسر لركو له من قستنا لزياتهم كأتو يولو ميلو طرق الخانة إزاز ممرح كورد الله لم تيسروا من داك الناقر حكي ندح حق التناقر الإسر خوينس من داك الناقر تاحيز معك قاعد من قستي أب هايمانة أتي لا عندنا بأبو أب هايمانة أتي لا بلا لزيهم لهادنا لا أسر لركب الله صدتا وحدات الخانة زياتهم عجبك بالهم حزب لا عجبك ولهم له بصور لازم ديا من ساسي كفرح يولي تايله فرحنا زامديا زا منقست مالتيا قاتر ليتي يا ترى الله نايده دبيت ميديا رؤيت نوح ترحيو ان حزبك فرح يولي عدتات عبوتات ليقاونتي دومز ليولو يا بلو ما تناغر ناغا يلوي دومز ليولو خاغ الحق تناغر حق مسكرا عدتاتنا وناتو عاوز خزي وقتي نغرات تبلاشيو محدرا بيت كريستيان محدرا هايمانت لابلي خونا ايو لاب تقمي خويني هم حدرا كبل الحلفه انا الدلي أنتم أبوات مهارات اللهم محوات لوزي لما يصح ملابد ديا حساكم تقولي جباكم تس بيوتيوب انتس بوايتاب انتس بالإنترنت انتس بأكل مسخوز مديازي كل وصيو طرف اللي خذ جن كتجفوا وات جبال دبيت حساب لما يصحهم حق أيو تناجر بتكرسيان خلت زتحته خاب خلت 100 شيء للعالم دجنا خلت 150 كأوبل علي بلاي تقمي أزي زرف اللمباب دوما زي خانه أحجيله أسرعت يله أبينه عدسا كازم زلعلو زم تغلينا إثيوبيا 4-5 أيام نوصل بحال موظف عاوزي جد هندي مهران فقدان السرا هم زم حاونا مرجتا توماس يخونو هم خالقت هم اللي إلياس لا لمونه وقام مهران مراجتي أسفل زي سبكتي هندي سب عبد الرجال وريق الهالو نا إسرا 3 دوماس حسقا اللي بوص عونا إساياس خلت 150 بورح مصادم أقباب يخونه هزبي تلعل حبر تمخر تساجر مغنياتو زموبوتات تبل እግዚአብሔር حاديقهم سيطان لأكل سيطان مالت ገንዘብ سيطان يملم لغلو أب سيطان دحر ملكا أب ገንዘብ دحر ملكا إذا سلام لك يتزرقنا اتزناب لك يخالقنا እግዚአብሔር نو نولهم خذ وقتها حملة إياه تاي تمثل حملة ده تمثل سند يومي كإسراء حدا زناب الزنو نيرو نجر جن هايمانوت اتمر حتى بوتاتنا من قدس حيت ملو كأو مصحتاي لك زيار قصنا ده زناب تطويل نيو تطعم له بلو المخنات قلت أيو ثبات
تبديلهم همانا هم خالتون لا بخوي سلنورو بسنك هاتان يوص هاتان بكسنك هاتان يمص معات هاتان صارقان زناب طويل نيو سلام لي محرنا زيار فولطو مالتي خزي احنا نحلفا اتو بيه بيت كريستيانات مؤمنان اقليلخا وطات اقليلخا سنبت مرتيت عديتا تقليلخا لقبر لشحي ططو كبللو هاجر سبكت አውነ ሰላም አይኹን ኣብ ተዳገርት ሚድያ ላቀሩ ኣቦታት ይኹን ምሁራት መነኮሳት መራግት ምእመናን ልናገሩ ወለው ጠጠው ከብለሎም ሓቂ እዮም ልናገርለው መናፍቃን ይኾኒ ተስካረ የድሊ ይወሊ ፍትሓት የድሊ ይወሊ ክርስትና የድሊ ይወሊ ኮታስ ምሕደራ ይስተኻኸል ናይ ሓደ ደሞ ዝልክልተ ሰለስተ ይኾነ ለ20 30 ልኾን ሓደ ሰብ ክወስድ የውሊ ሓደ ሽፈር 130 140 ክወስድ በይን ዓንቀጽ በይን መስርሒ ታብሄር ህግደ ተተግበሪ ታቃላ አዋድ ሕግ መስራሕት ደት ተግበሪ አውነ ሰላማት አይደም ብለው በቃ ይተግበር ወሲና አይና ይተግበር خذل ተወሰነ ውሳኔ ታየንገብርለው ኩውሰኔ ውል ይምሉለው ዞም ተጠቀምተኛ ቶም ተረባሕቲ እዚ ውሳኔ እዚ ወሲና እንበ ከተግባር ኩዕል ይውል እንታይማ ኣብ ሰማይ ተሳፈፉ ይቅራ ይብሉለው እዚ ግን ህዝቢ ተልዓል ንቃሕ ተወደብ በተለይ ሚድያ ላመጻኹም هم አንተ ነገሩ ክልተ ይኹን ሰለስተ በማሕበር ይኹን ወላ በወልቀ ላመጻኹም ሓሳኹም ግለጹ بيت كريستيان تزرف الله يا بيت كريستيان لا يكون أقطع يتخذ لا همزل تفلته احنا لبس حنا شجر عنده ولا تابع على تجازي نجارات يا سوي لحظ ربي الواقعات عم بي نجارات ما تفرني تفردنا سلحتاوي مصنات مالتي إن احنا لا بيكن قد على أين 3 عام تقلنا تعينا بالنا قلت له ما زي يدلي قلت سلطان يدلي تما قلنا نباع كون دغنا ገንዘብ ኦዲት ይገበር ለውፃና የለ መከላከያ ወይን ደጋን ተፈናቀልቲ በሓደ ሰራሕተኛ ለሓደ ዓመት ልዕሊ 50 ሺህ ደረሰ ሃውና ብማልና ሞት ፍርድናሞ ህዝቢ ክነቀሕሎ ድምፂ ከዝውን ድጋሜ ድምፂ ክትኾንና ይግባ ኣብ ትግራይ ለለኹም ኣብ ኢትዮጵያ ለለኹም ኣብ ዓለም ለለኹም ኮታስ ዲያስፖራ ለለኹም ኩልኹም ምሁራን ሊቃውንቲ ጳጳሳት ሰብሃፍቲ ኩልኹም ድምፂ ክትኾንና ይግባ مناطق احنا او قلقل قدلنا زلنا مخنياتو ساتهم درر سراح حيزم ገንዘብ حيزم ايداتهم نوح خالي قارس دموز اقيدهم سراح اقيدهم كحبرتسب قليلهمنا ጠቅላላ ታዩና ለሆ ከእሰሩ ንህደን ለና ማለት ነው ታይሰለልበልና ተሐቂ ሐቅ ግን ክሻዕ መጨረሻ መስዋዕትነት ንኸፍልን በ ለምንጋር ድሕርተይን ብላሕና ካብ ለማ አንተ ጀበና ካብ ለዓለፈለ ሐቂ ድሕርኸዚ ለክርስቶስ ንምስክሪና ለእውነት ንምስክርና ለወሊ ይወሉ ለአሶሪ ይሰሩ ዝረዝር ሐቅ ግን ናጋለን ድሕር ናጋን ንምስክር ምዃና ብዙ በጋጣሚ ፈልጥ ወይ ግባ ኢለ ይቅምጥ ነገር ግን ሳቶም ተሐቂ ደብስብሶም ሃምዚ ይውልናለው ልብል ወለው አግባብ የሆነ ተግባሮም እዩ ነው ዓለም እዩ ስርሖም እዩ ትልገብሩ ወለው ስራሕቲ بعالم لجرمه مالتي كله متقابل وأيو كذلك ملسوا يخلي إذا منافقان يوم ناي خوني أقللوهم لولو سواء كان لبجورو سواء كان أبوتاتنا حاتنا سبخوا سكت صوري كله إجزابير هميلو هم الوردة هم غير هم تولده هم غير هم مس سو هم يعين صدق هم غير حاتيات هم لوجد سواكم بي منافقان يوم أمي الله وصلنا قرلو أنتيمو كبا غيرهم وكنا قرطاي مبتنا كويو بصور حق مبتنا أيو حب مبتنا طرحتي خوني حق منقستي وين قال حق منقستي يو زرزر توم سبكتي عب كبر بعال أو ورح بعال لا نجرهم لتو عديتات علل بلا لا بالهم علل يبهالو خزي الحزنا زمانيو زناب تسعينو خناتون أو قلقل زلنا شجر بس حنا سبات خونا عرق وريدو تسمع مينا تسمع لنا محرت مثلنا نيو على زيها جن فليتكم سؤال لا دنا جرهم تقولهم جن ويلهم تملصوا لا لبكم تملصوا سرعات أقبلنا تقول الله لجزابير مسكرو لتهزم هروبو ليخوانا يتمهروا ليخوانا سليت الحزوة خذ فليتكم يو هسانو شما قلوا مهور ليتمهارة قطر تيقاري قطر كتيقاري زم منا قص فليتكم يوم يبلغوا خذي عبد الله بوتات نجنا متشس منكسنا غيركم صبوا هند تصرحوا عبيت كريستيانات تجوروا ولا خن شرحتات نو تطاوبلوا تملص لهنا نساءتو تملصوا صبوا صرحوا على زياجن زحام زيا كايداجن صبوا يخونه هزجن تردي وأيو لملص حقه اللي تقلل لك قصل تخونن بي لملص حيلي اللي لددبيت تدقفوا ددبيت ناي كل مرأيا ناي كل برهان قاتل قاريس ليت لري على دام ساسل صي حوريتا سؤلو كا ترخبه سؤل خصلي خايو وين دغنا كصله دلي خاطر خونس حقي لحازت مسرجال لحازت كاو زيرت يخونس 100% حيزا ايات ناغر لامو لددبيت دغفوا حجزوا كتحقف تتخل ميديا ايامو حجزوا الى حساب يقرب نعم ودعتا جن زرزرا لامسالومين لامسا جيتنو لاند بشيك منو تخيلكم لخالكم احنا حاتكم نبيت كريستيان اغلغلتي نبيت كريستيان ليقاونتي باقوقام يخون بقينيه بمصحف يخون بباهر حساب اب 30 عامت لغلغلنا بقصر حساب اثيوبيا نግድ ባንኪ 10000
عسرت حدا 7 لخالكم قعمكم عوشتي أبدجة أو دياسبورا أو إثيوبيا أو كتاس منت لكم وين دجنا لأنت تقوموا لأنت تقع السبات حجوزنا إلى الله لما دامز خوني زخ عدل زي لهوني دبيت مديا مقال نجنا بلبي كمسجني دلي يغني له وسوات الإجزاير ولا وايت دينجل ولا مسكولكور آمين